الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات شون آمين باش هاي غير اللي قايش بالشوق بصر بنا دعاء نجوا فلو لحوز كله والتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شي صلوات قاعد ندول شو من حي امه تغول استغنى جوف الدعاء جبرائيل الملاك وهذا وسن محمد يا قباق قايتني ايه حوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه ال حقيقيه تم كمارش وسويا مسكين قراءات اي حقوب دي ميل قيكون مسار روحانيه اميل داقو شبيه سنخ مخابيه سنخ ساغاديه بالي غايغن يا سنغت تمي بالي غايغن يا سنغت تمي حلقه ويتا ديل بالي غايغن يا سنغت تمي واش ودرجه ملكي حلقه وسنخ صارنا مسارنا عمل عباده فيها يا ربي صارخ إن هي تنبيه تخ إن هي تنبيه كان صار من إحدى خزن تدور خن إن وش تجيش كي تودين الإندية إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعين بشر بنا دوك بوكا وجه الله ولتندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيل شيء عسار جبال بلي له زام قاني حيل أي حلزر بالي خالق واكن خيل ولسولش أي بايغ مرة حق ندوح حلزر بالي بيبيا وذي خلا والله ده السلامة نتقى شيء مار خابا نتقى شيء بشر بناخذ مجلس يهوت وانسون دي أنا ما بشر اللوح وذي خلا والله لا حق خير سنتبه وصلوا بالا لين صابر لوح خيرنا رزوان لوح نعمتنا الشكر ده حق الخيتم لوح يا ربي هلش أي عطوانا يلني يرسلون إن خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما أي حيل لي تشعيته تخوة سيح ملاسة تخوة إيه وصلوا مية إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوة يوخوا أولا وغيفتش ولناك أي دنيا النار قيمت دينا حيخي داخية دينا باسع ساري دكتو إيمان دوتا دنيا النار قيمت دينا أي حيخي أوش داخية دينا بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش أتبت باوش والش بسر من دينا وشو محمد وين دينا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حنسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخ بقوة يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا بولش جناخ بقوة يوح يله أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزن خلا بولش خندال يا ربي وزن سيلو خلا بولش خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتدكنا الدنيا الناقيمة دينا تخوتها قال شي دوقه خير ندول شو الدنيا الناقيمة دينا تولار ديح قيامة دينا اي عطوق خاص ندول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا ايتاح اشو رزق نتيحها حول كنا أسرزقة أحيا جنت خونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل خونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بالشوق بصر بنا دعاء نجوا فلو لحوز خلو والتندال يا حبيب محمد يا قباق
دول واشتيرز لشي صلوات اللي شن صلواتي قاعدين دولش من حي أمتي ولستغن جوف للدوال جبرائيل ملاك وهاد وصاني محمد يقبع قايتني إيه حوق وجه الله ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. قال أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قطيه هي تمية آل حقيه هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنقت تميحر بالي غايغن يسنقت تمحالغة بيتعدل بالي غايغن يسنقت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خزن تدوش دول خن إنوش نجيش كيت هدين الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وتعاين مسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالا بايبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا مسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلن إن خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه غطلو ميا إن خيتم يولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا أولو غيفتش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عطبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو ويرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسل ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ يحكي نخيل بولش بولشناخن بقوى يوخ يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة لنا حين قريح يحار شوه التبيين وزن خيل بولش خندال يا ربي وزن سيلو خيل بولش خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ ارخل اللي نقدك نديح سهبل تودك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكن دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوقه قير ندور شوونه دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشطحن كريم هذا ايتاح اشريت قنت ايها حول كنا أسريت قد أحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولوا تخونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدلي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دو عن نجوح لوه لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلواتي قاعدين دولش من حي أمتي ولستغن جوف للدوال جبرائيل ملاك وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني إيه لحوق وجه الله ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. قال أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قطيه هي تمية حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي
ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحالغ ويتعدل بالي غايغن يسنغت تميحواش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ إنغية تنبيح توخ إنغية تنبيح خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إنوش لجيشتية خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيح ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولتولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولندال قال حقيل سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي غزلو ميح ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا اولو غيستش ولنا اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دينا باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باوش ولش بسر من دينا وشو محمد وين دينا وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوخ يحكي نخل بولش بولشناخن بقوى يوخ يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن خل ولن خندال يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهون تخو ارخل اللي شو نقدك بيح سهبل شو توقدك بيح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يال شنو توضح نتذكر دنيا الناقيه متينا تخوتها قال شي دوقه خير ندور شو دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامتين اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خنكره ما دايته اش رزق نتاحها حول كنا أسريت قد أحيا جنت خونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شيء النداء قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاولنا خونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمتي أن تخبوخ أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بناه دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي ونتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمتي غولش تاقنا جوف لردوال جبرائيل ملاي وحاد وساني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم قال احدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطير هي تمية قال حقيقية مكمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحالغ ويتعدل بالي غايغن يسنغت تميحواش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احدى خزن سدوش دول خن إنوش لجيشتية خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال
لزر دل لزر ولاسنا لزر وتعين بسر بناه دق بقع وزخ الله ولا تخندل جال حقيقة مكماش وسوياك زام قاني حيل شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيل اي حلزر بالا خالق واكن خل ولا سولش اي بايغمر حق ندو لزر بالا بايبيا وزخ الله ولا ديل سلامز نتقا شيتا مار خابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وزخ الله قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوة يحملا تخونا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخوا ولو غيفتش ولناك اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسع ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتش حسيد اولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دين دوخ يحكينا خلا برسول شناخن بقوى يوخ يله او اشتغل الدنيا انها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شبالك لرديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يل شي دوقه قيم ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامة دين حياة تخوغ خاص ندول رزق دنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتيحها حول كنا أسرزق أحيا جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيت رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاجة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوه فلوة لحوزك الله يا حبيب محمد يا قباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولشو من حي أمتك ولستغن جوف لردوال جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خلي داح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنقت تميحر بالي غايغن يسنقت تمحالغة بيتعدل بالي غايغن يسنقت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد اخذ انسدوش دول خن إن وشتجيش كي خدين الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال لزر دل لزر ولاسنا لزر وتعين بسر بناه دقة بقع وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيال شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيال اي حلزر مبالا خالق واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مار خابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وزخ الله قال
حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا اي حدنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو ويرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلا شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولش بولشناخن بقوى يوخ ويلح او اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل وزن خيل بولش خندال يا ربي وزن سيلو خيل بولش خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نو دوقده نتذكر دنيا نا قيمة دينا تخوتا يلش دوقه قير ندور شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيمة دينا اي حتوق خاص ندور رزق دنيا نشطحن كريم هذا ايتاح اش رزق نتاحها حول كنا أسريت قد أحتاهي قد تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوك أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتير وشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمتك والستاق نجوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداك نتقي هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغت تميح بالي غايغن يحسنغت تميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنغت تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة ديا يا ربي صارخ انخية تنبيح توخ انخية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خن إن واشتجيش كي توديك الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق اي حلزر بالي خالغ واكن خل ولش اي بايغمر حق ندو لزر بالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسونين ديغنا ما قشور اللوح وذكر لا حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا
أي دنيا قيمة دينا حيخي داخية دينا باسع سارين دكتو إيمان دوتا دنيا قيمة دينا أي حيخي أو داخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر من دينا وشو محمد وين دينا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن شدينا أش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي شناخنا أرسلوا ولا مسكي شناخن بقوا يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوخ يحكي نخل بولش بولشناخن بقوا يوخ يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزخل ولن ديلا يا ربي وزسيلو خلا ولن خندال غيال تشول غيال مسك حغيال زعت ليش دحونا تخ ارخلوا لي نقدك بيح سهبل تودك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلشن ودودا نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يلش دوقه خير ندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيمة دينا اي عطوق خاص ندول رزق دنيا نشوت خنكري ماذا ايتاح اش رزق نتيحه حول كنا أسرزقت أحيا جنت خونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون خونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل خونا خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي غول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت قيل هي تميه حقيقة من كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغة بيتعدل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ إنغية تنبيح تخ إنغية تنبيح كانت صارنا إحدى خزن سدوش دول خلق إن واش نجيش كي خدين الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيح ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واقن خل ولسولش أي بايغ مرحق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوتون سنديغنا ما قشر الواح وزخ الله لا حقيقة سنتمو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناك أي دنيا قيمة دينا حيخي داخية دينا باسع سارين دكتو إيمان دوتا دنيا قيمة دينا أي حيخي أو داخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر من دينا وشو محمد وين دينا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا
أبو جهل عيان سعينا أبو جهل تقوم بولن كدينا أتحن سيدول شيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ يحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوخ يلا أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا خلا ولن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش هو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتدكنا الدنيا الناقيمة تينا تخوتها يال شي دوقه قيل ندور شو الدنيا الناقيمة تينا تولر ديح قيامة تينا اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتيحها حول كنا أسرزق تحتاحية كانت تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باشا يغير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللون يا حبيب محمد يا قباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعدين ندولش دولشو من حي أمة تغول استغنى جوف للدعاء جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنقت تميحور بالي غايغن يسنقت تمحالغة بيتعدل بالي غايغن يسنقت تميحواش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إنهي تنبيه توخ إنهي تنبيه كانت صارنا إحدى خزن سدوش دولش خن إن وش لقيشتي خدين الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بكا وزخ الله ولد خندال دال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق دعا لزر بالا بايبيا وزخ الله ولد سن لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد دال حقيقية سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلن إن هي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا ولو غيستش ولنا اي حدنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مو بيرخ خيران عامجر لزن حوالح هو يرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين ابو جهل سنة دين دوخ يحكينا خلا برسول ناخن بقوى يوخ يلا او اشتغل الدنيا انها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزي خلا ولد خندال يا ربي وزي سيلو خلا ولد خندال
غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل اللي شل نقدك ديح سهل شل دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتذكر دنيا الناقية متينا تخوتها يل شدوق خير دول شوونه دنيا الناقية متينا تلر ديح قيامة دين حياة حطوق خاص دول رزق دنيا نشطحن كريم ماذا أيتح أشو رزق قنت إيها حاول كنا أشو رزق تحتاهي قنت خونا كاملوه أي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولون حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دين تخبوه أمالك جيل هو قدالي الحمد لله جيل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندول شو من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني إيه لحوق وجه اللي ولد خندول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت قيهية تمية آل حقيقية مكمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغت تميح بالي غايغن يحسنغت تميح حالغة ويتا ديل بالي غايغن يحسنغت تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انخية تنبيح توخ انخية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن واشتجيش كي توديك الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وجه الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالك حالغ واكن خل ولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وجه الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وتكلم لا لا حقيل سنتبو فلمبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلي يرشلن ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلي نشعيته تخوت يحملاسه تخونا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولوا غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عدبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوخ يحكي نخل بولش بولشناخ بقوى يوخ يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن خل يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل اللي يلش نقدك ديح سهل شن دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نو دوقده نتذكر دنيا الناقية متينا تخوتها يلش دوق خير دول شوونه دنيا الناقية متينا تلر ديح قيامة دين حي حطوق خاص دول رزق دنيا نشطحن كريم ماذا أيتح أشو رزق نتإيحا حاول كنا
أسرزقت أحيا جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هذه القيتم دائما لوه توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيانا كان قيمتي أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير اللي قايس بولشوك بصر بنا دعاء نجوا فلوه لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امتك ولستغن جوف الدعاء جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ورسندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغا بيتعدل بالي غايغن يسنغت تميح واسور درجة ملكي حلقة واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد خزن تدور خن إن واشتقيش كي خدين الاندية إلهي يا ربي انغية تنبيح ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر مبالا خالق واكن خل ولسولش اي بايغ مرا حق ندو حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر الواح وزخ الله قال حق خيالو سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوان سيح ملاسا تخوانا اي غطلو ميا ان خيتم يولن قالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو قيفتش ولناخ اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مقال دوحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حنسيد اولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدينح ابو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برسول جناخ بقوى يوح يله او اشتهر الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك شو المسك حغيال زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي شو نقدك بيح سهبل شو دوقدك بيح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقيه متينا تخوته يال شي دوقه قيل ندور شو وين الدنيا الناقيه متينا تولار ديح قيامة دين حياة تخوق خاتم دولار رزق الدنيا نشوط خين كريم هذا ايتاح اشو رزق نتاحة حول كنا اشو رزق احتاحية كانت تخونا كاملوه اي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دين تخبوخ امالك ديل اخو هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوح فلوة لحوزك اللون. يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقعديخ ندولش دولشو من حي أمت تغول استغنى جوف لردوال جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية ايه حقيقية من كمارس وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنقت تميحر بالي غايغن يحسنقت تمحالغة بيتعدل بالي غايغن يحسنقت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا. يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انسدوش دولش خن إن وش لقيشتي خديت الاندية. إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكمارس وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزل بالا يخالغ واكن خل ولش اي بايغمر حق ندوح لزل بالا بايبيا وزخ الله ولندال سن لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سن ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله لا حق خيال سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق الخيتم لوح. يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن إذ خيتم ينح خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إذ خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناخ اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اش حسيد الشي يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسل ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنه دين دوخ ويق يحكي خل بولش جناخن بقوى يوخ يله او اشتهن الدنيا نا كان قيمه دين حين قريح يحار شو التبيله وزن يا ربي وزسيل خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي يلش ندك بيح سهبل شن تودك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نو تودخ نتدكن دنيا الناقيه متينا تخوستا يلش دوق خير ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي حتوق خاص ندول رزق دنيا نشط خنكره ما دايته اشريت قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحيا كان تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولوا تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير قايس بولشوق بسر بنا هندو عن جوا فلو ولا حوزك اللي ورسندال. يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندول شو من هاي أمة تقول استغنى جوا فلو الدوال جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا قباق قايتني إيه حوق وجه اللي ورسندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داشون هو قدية خريدة كنت قيهية تمية آل حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تمية بالي غايغن يسنغت تمية حالغة ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تمية واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صار من احد اخذ انتدور صدور خن ان واشتقيش كي خدين الاندية الهي يا ربي انغية تنبيه ولندال احلى زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلو شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندو حلزر بالي بايبيا وذك اللي والله ده يرسل لامز ده نسقى شيء مارخ قابا نسقى شيء بصر بناخذ مجلس يهوت وانسون دي انا ما بشر لوح وذك اللي والله لا لا حقيقة سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلي يرسلون ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حي اللي نشعيته تخوة سيحملا تخوة ايه وصلوا مية إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوة يوخوا أولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو بيرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيد ولشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوة يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل بولس بولشناخن بقوة يوخ يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبليل وزن خل ولن خندال يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخلوا لي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا الناقيه متنا تخوتا يل شي دوقه خير ندور شو ونا دنيا الناقيه متنا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح اشريت قناه ايه حاول كنا أسرزق تحتاحية كانت تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات شون آمين باش هاي غير قايس بولشوق بسر بناه ندعاء نجوا فلو لحوزك اللي ولتندال
يا حبيب محمد يا باق دول واش دير شي صلوات اللي شن صلوات قاعد ندول شتول من حي امتي غول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وصل محمد يا باق قايتني ايه حوق وجه الله كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قضيه هي تميه ال حقيقيه تم كمارش وسوي اخي مسكين قراءات اي حقوبدي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغتم يحر بالي غايغن يا سنغتم حالغا ويتعدل بالي غايغن يا سنغتم يحواس والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه تخ انغية تنبيه كانت صارنا احد خزن سدور خن انوش نجيشتي خدين الاندية الهي يا ربي انغية تنبيه ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بقى وجه الله ولا تخندل جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيل شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيل اي حلزل بالا خالق واكن خل ولا سولش اي باي غمر حق ندو لزل بالا بيبيا وجه الله ولا ديل سلامز نتقا شيتا مار خابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر الواح وجه الله لا حق خيال سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق الخيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي وصلوا ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناخ اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية ديني باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او داخية ديني بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باوش ولش بسر بنديني وشو محمد وين ديني وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله نبوه بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحو ونال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حنسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوح ويق يحكينا خلا بولش جناخ بقوى يوح ويله او اشتغل الدنيا النا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينه وزن ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش ده هو ندخل ارخل لي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقيه متينا تخوستا يال شي دوقه خير ندور شو وين الدنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا ايتاح اشريت قناه ايه حاول كنا أسريت قد أحتاحيا قد تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولنا تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا باق دول واش دير شي صلوات اللي شن صلوات قاعد ندول شتول من حي امتي غول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وصل محمد يا باق قايتني ايه لحوق وجه الله ولا تخندل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قضيه هي تميه
حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت ميحر بالي غايغن يا سنغت محالغة بيتا ديل بالي غايغن يا سنغت ميحوات والدرجة ملك يحلق وقصوني صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كان صارنا احد اخذ انتدوش دول خن انوش لقيشتي خديق الاندية الهي يا ربي انغية تنبيه ولنديل لزل لزل ولاسنا لزل وطعين مسر بناه دوكا بوكا وزخ الله ولنديل جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا خالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندو لزر بالا بايبيا وذخ الله ولنديل سن لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سن ديغنا ما قشر لوح وذخ الله قال حقيقة سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن انخي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي اصلو ميا انخي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا اولو غيفتش ولن اي حدنيا الناقية مستينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر لزن حوله هو يرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعين ابو جهل تقوم بولن كدينه اش حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسل ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدينه ابو جهل سنه دندو هو يحكي نخيل بولش ناخي بقوى يوخو يلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دنا حين قريح يحار شو هو التبيل خيل ولد خندال يا ربي ودي سيلو خيل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل لي تشول نقدك نديح سهل ولش دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلشن ودوده نتدكنه دنيا نا قيمة دنا تخوستا يلش دوقا قيل ندول شوونه دنيا نا قيمة دنا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاصن دول رزق الدنيا نشوط هنكريه ماذا ايتاح اسو رزق نتاحا حول كنا اسو رزق تحتاحيا كان تخونا كاملوح اي عطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تنيا ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير قايش بالشوق بسر بناه عن جوف لو ولا حوزك اللي ولا يا حبيب محمد يا قباق دول واشتير وشي صلوات اللي نتشين صلوات يقعديخ ندولش دولش من حي أمة تغولش تغن جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قيل هي تمية حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت ميحر بالي غايغن يا سنغت محالغة بيتا ديل بالي غايغن يا سنغت ميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كان صارنا احد اخذ انتدوش دولش
خنق واشتجيش خديك الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزر بالك حالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندو حلزر بالا بيبيا وزخل ولد سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وزخل ولد قال حقيل سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخوانا ايه وصلوا مية ان خيتم يا ولن قالك مسك جناخي بقوة يوخوا ولو غيرتش ولنا اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باوش ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو يرزم مجال دوحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزنداله سدين ابو جهل سنة دندو هو يحكي نخل بولس بولشناخن بقوى يوخو يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزخل ولد خندال يا ربي وزسيله خل ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو نتخ ارخل ليل شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو دوده نتذكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتها يل شو دوقة قيل ندور شوونه دنيا نا قيمة دينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أسريت قناة إيها حول كنا أسريت قناة إحتاحية قناة تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير قايس بالشوق بسر بناه دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد ندولش دولش من حي امتي غول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاي وهاد وصل محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللول القندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قضيه هي تميه ال حقيقية مكمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حال بالي غايغن يحسين قتمي حال غوي تعدل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه تخ انغية تنبيه كانت صارنا احدى خزن سدوش دولش خنق واشتجيش خديك الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك اي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش اي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخل ولد سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا
بصر بناخت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخل لا حق خيالو سندمو وصبلن بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق الخيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوة سيحملا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا اي دنيا قيمتنا حيخي داخيه دين باتا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا قيمتنا اي حيخي او داخيه دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندنا وشو محمد وين دنا وشو مور ملتا ويتشنخ الش اتو عبد الله بو بير خيران عامجر لزنا حوله هو يرزم مجال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسل ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزندله شدين ابو جهل سنه دين دوخ يحكي نخيل بولش ناخن بقوى يوخ يلا او اشتهر الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخو ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو دوقده نتذكر الدنيا نا قيمة دينا تخوتها يل شو دوقة خير ندول شو الدنيا نا قيمة دينا تولار ديح قيامة دين حياة عطوة خاصة دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا ايتاح اشو رزق نتاحة حول كنت اشو رزق نتاحية كنت خونا كامل واح اي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولون حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوخ بسر بنا دعاء نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا باق دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد ندول شو من حي امتي غول استغن جوف الدعاء جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا باق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريده كنت قيل هي تميه ال حقيقية من كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغة بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنهي تنبيه توخ إنهي تنبيه كانت صارنا إحدى خلن سدوش دول خن إن وش لقيش كيت هدايات الاندية إلهي يا ربي إنهي تنبيه ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دوك بكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولش أي بايغمر حق ندوح لزر مبالا بيبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد لا حق خيال سنتبو وصبلن بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوة سيحملا تخونا اي عطلو ميا
إن خيتم يا ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ ولو غيرتش ولنا أي حدنيا الناقية متينا حيخ داخية دين باس عشان دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تعارف أولش أتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد أولش يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويوك يحكينا خلا بولش بولشناخن بقوى يوخ يلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا بدي خلا ولد خندال يا ربي وزي سيلو خلا ولد خندال غيال تشول غيال مسك حغيال زعت ليش دحونا تخو ارخلوا لي نقدك نديح سهبل دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلشن ودودا نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوستا يلش دوقا قيل ندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دول رزق الدنيا نشوط هنكريم هذا ايتاح اسو رزق نتاحا حول كنا اسو رزق تحتاحيا كانت تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تنيا ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير قايش بالشوق بصر بنا دو عن جوا فلو ولا حوزك اللي ورا يا حبيب محمد يا قباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد خزن سدوش دول خن إن وش لقيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغي يتمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقي يتم كماش وسوياك يا زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واقن خل ولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخ الله ولد سن لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر قال حقيل سنتبو فلنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة يحملا تخونا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ ولو غيرتش ولنا أي دنيا نا قيمة دينا حيخ داخية دين باس عشان دكتو إيمان دوتاح دنيا نا قيمة دينا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف أولش أتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا
أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أشو حنسيد أول شيء يلشنا دلك سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزنديلا سدين أبو جهل سنة دين دوه يحكينا خلا بولس جناخن بقوى يوه يلا أو اختخنا الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلا وزخلا ولد خندال يا ربي وزسيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهون تخو ارخل ليال شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو دوقده نتذكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا يال شي دوقه خير ندور شو ونه دنيا نا قيمتنا تولر ديح قيمتنا هاي عطوق خاص ندور رزق الدنيا شو تخن كريم ماذا ايتا اشو رزق نتيحه حول كنا أسريت قد أحيا جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداء قد واشتيت على رزق بقى حرشنا وحاولنا تخونا هذه القيتم دائما لوا توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنى وقدني أنها كان قيمتي أن تخبوه أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوه فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمتك والستقن جوف لردوال جبرائيل ملاي وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم قال أحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية قال حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش ودرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انسدورش دولش خلق إن واشتقيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال قال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزر بالي خالق واكن خل ولسولش أي بايغ مرا حق ندوح لزر بالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلسيه وطوان سنين ديغنا ما قشل اللوح وزقل قال حق خيالو سنتبو وصفلن بالا لين صابر اللوح خيالونا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق الخياتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خياتم ينك خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيالني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه غسلو مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو قيفتش ولناك أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو ساخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يلا يا ربي وزنديلا سدين أبو جهل سنة دين دوه يحكينا خلا بولس جناخ بقوى يوخ يلا أو اختخنا الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلا وزخلا ولد خندال يا ربي وزسيلو خلا ولد خندال
غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل اللي شل نقدك نديح سهل شل دوقدك نديح دقر شل خيو ديح خير شبالك غير ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا ناقيمة أن تخوستا يل شي دوقة قيل ندول شوونه دنيا ناقيمة أن تولر ديح قيامة دين أي عطوة خاص ندول رزق دنيا نشوط خن كريم هذا أيتها أشو رزق نت إيها حول كنت أشو رزق أحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هذه القيتم دائما لوا توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا ناقان قيمة دين تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوح فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل الملايك وهاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي خندل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داخ كنت قيل هي تميه ال حقيقة من كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنهي تنبيه توخ إنهي تنبيه خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إن واش تجيش كيف خديك الاندية إلهي يا ربي إنهي تنبيه ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال دال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولد أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخ الله ولد سن لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد لا لا حقيقة سنتبه وصبرنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميح إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا أولو غيفتش ولنا أي دنيا ناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا ناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تآرب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد ولش يلشنا دللك سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكي خل برس ناخن بقوى يوخ يلح أو اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن خل ولد خندال يا ربي وزن سيلو خل ولد خندال غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ أرخل اللي يلش نقدك نديح سهل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك غير ديح يلشن ودوده نتدكنه دنيا ناقية متينا تخوستا يلش دوقة قيل ندول شوونه دنيا ناقية متينا تولر ديح قيامة دينا أي عطوة خاص ندول رزق دنيا نشوط خن كريم هذا أيتها أشو رزق نت إيها حول كنت
رزق تحتاج جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوت شتيتا رزق بقى حرشنا وحونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيانا كان قيمتي أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تنيا ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير القايش بالجوق بسر بنا دو عن جوا فلو ولا حوزك اللي ورد يا حبيب محمد يا كعبك دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندل شو من هاي أمة تقول استغنى جوا فلو الدوال جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا كعبك قايتني إيه لحوق وجه اللي ورد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت قضيه تمية حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد خزن سدوش دول خنق إن واشتقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغي يتمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقي يتم كماش وسوياك زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزر مبالي خالغ واكن خيل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر مبالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسونين ديغنا ما بشر اللوح يا لحقيل سنتبوغ فلنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملاسا تخوانا اي اصلو ميا إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيرتش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تآرب ولش أتبت باخ ولش بسر من دين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حنسيد ولشي يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزندالة سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخيل بولش بولشناخن بقوى يوح ويلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قرقح يحار شوه التبيلة وزخيل ولن يا ربي وزسيلو خيل ولن خندال خغيل شو الغيل مسك شو المسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخل لي شو نقدك بيح سهبل شو دوقدك بيح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو دوده نتدكنا دنيا الناقيه متنا تخوتا قال شي دوقه خير ندور شو ونه دنيا الناقيه متنا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا شو تخن كريم ماذا ايتاح اشريت قنت ايها حول كنا أسرزقت أحتاحية كانت تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقضيخ ندولش دولش من حي أمتك والستاقنا جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي والتندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتعدل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا. يا ربي صارخ إن هي تنبيح توخ إن هي تنبيح كانت صارنا إحدى خزن تدورش دول خن إن واش نجيش كي خدين الاندية. إلهي يا ربي إن هي تنبيح ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وجه الله ولتندال. جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيال شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيال أي حلزر بالي خالق واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وجه الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما بشر الواح وجه الله. لا حق خيالو سنتبو فلنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح. يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه غسلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو صاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيدة الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخل برسول جناخن بقوى يوح يلا أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش ده هو ندخل أرخل اللي شو نقدك نديح سهل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقية متينا تخوستا يال شو دوق قيل ندور شو وين الدنيا الناقية متينا تخلر ديح قيامة دينا أي عطوة خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا أيتها أشو رزق نتإيها حول كنا أسرزق تحتاحية كانت تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولنا تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا هندو عن نجوه فلوه لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلواتي قاعد يخندل شو من حي امتي ولش تغن جوف الدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندل. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داح كنت قطير هي تميه ال حقي هي تم كمارش وسوي اخي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قايكون مسار روحانيه اميل داقوش بيه سنخ مخابيه سنخ ساغاديه بالي غايغن يا سنغت تمي بالي غايغن يا سنغت تمي حلقه بيتا ديل بالي غايغن يا سنغت تمي واش والدرجه ملك يحلق واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عباده يا ربي صارخ ان هي تنبيه توخ ان هي تنبيه كان صارنا احد اخذ تدور خن ان واش تجيشتي خديت الانديه الهي يا ربي ان هي تمي ولندال اهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعين بسر بنا دوك بوكا وجه الله ولد خندال قال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا خالغ واكن خل ولد اي بيغمر حق ندو لزر بالا بيبيه وجه الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مار خابا نتقا شيتا بسر بنا مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وجه الله ولد قال حقيقة سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هيك اي حطونا يلني يرسلن ان هي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شهيته تخوت يحملاته تخونا اي وصلوا ميه ان هي تمين ولن قالك مسكتنا اخي بقوا يوخوا ولو غيرتش ولنا اي الدنيا النار قيمتنا حي خداهيه دين باس صار دك ايمان دوته دنيا النار قيمتنا اي حي او صحيه دين بلا حبيب محمد يلشن خلات آرب ولش أتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشن خالش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر لزنا حوله هو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينه أش حسيد ولش يلشن دلك سنة مسكتنا أخنا أرسل ولا مسكتنا أخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دندو هو يحكي نخل بولش ناخن بقوى يوخو يلا او اشتهن الدنيا نا كان قيمتنا حين قريح يحار شو هو التبيين خل ولد خندال يا ربي وزسيل خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي يلش نتك بيح سهبل شن دوقدك بيح دقر شقيو دي خير شبالك لرديا يلشن ودوده نتذكر دنيا نا قيمتنا تخوتها يلش دوقه قير ندور شوونه دنيا نا قيمتنا تولرديا قيامة دين حياة حطوة خاصة دول رزق الدنيا نشوط هنكريه ماذا ايتاح اسو رزق نتاحة حول كنا اسو رزق تحتاحية كانت تخونا كاملوح اي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوه امالك جيل اخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا هندو عن نجوه فلوه لحوزك اللي ولد
يا حبيب محمد يا كعبك دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي ولستغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا كعبك قايتني ايه حقوق وجه الله خندل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم قال احدل السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقة من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغ التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كان صارنا احد خزن سدوش دول خن إن وش لقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغي يتمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقي يتم كماش وسوياك يا زام قانح يلش أي عصار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر لوح قال حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلون ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملاسا تخونا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوة يوخوا ولو غيرتش ولنا أي دنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باس عسارين دكتو إيمان دوتا دنيا النار قيمتنا أي حيخي أو شاخية دين بلد حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش أتبت باخ ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برس جناخ بقوى يوح ويله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك شو المسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخل لي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا قال شي دوقه خير ندور شو ونه دنيا نا قيمتنا تولر ديح قيمتنا اي عطوق خاص ندور رزق دنيا شو تخن كريم ماذا ايتاح اشو رزق نتيحه حول كنا أسرز قد أحيا جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء إن دا قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاولنا تخونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تهن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والخندال يا حبيب محمد يا كعبك دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي ولستغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا كعبك قايتني ايه حقوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم قال احدل السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه
حقيقة من كمارش وسوياق اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميح واش والدرجة ملكي حلقا واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد خزن سدوش دول خن انوش نجيش كي خديق الاندية الهي يا ربي انغية تنبيح ولنديل لزر دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوكا بوكا وزخ الله ولد خنديل ديل حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيرك اي حلزر مبالا يخالغ واكن خيل ولسولش اي بايغ حق ندوح لزر مبالا بيبيا وزخ الله ولد ديل سل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشل اللوح وزخ الله ولد ديل حقيقية سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان هي تمين نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه غسلو مية ان هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيفتش ولن ناخ اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تعارف ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل لبرس بولشناخي بقوة يوخ ويلا او اشتغل الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزي ولد خندال يا ربي وزي سيلو خيل ولد خندال غيال شو الغيال مسك شو المسك حغيال زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتذكر الدنيا انا قيمة دينا تخوتها يال شي دوقة قيل ندور شو الدنيا انا قيمة دينا تولار ديح قيامة دين حياة عطوة خاصة دول رزق الدنيا نشوط خين كريم هذا ايتاح اسو رزق نت ايها حاول كنت اسو رزق احتاحية كنت خونا كامل واح اي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انا كان قيمة دين نتخبوخ امالك يا الاخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء عن شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه دعاء عن نجوة فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا كعباق دول وشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلواتي قاعديخ ندولش دولشو من حي امتي غولش تاقن جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وساني محمد يا كعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قيل هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياق اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميح واش والدرجة ملكي حلقا واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد خزن سدوش دول
خنق وش تجيشتي خديك الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالق واكن خل ولد أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخ الله ولد سن لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد قال حقيل سنتبو وصبرن لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن القيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوس يحملاته تخونا يوصلوا ميه ان خيتم يا ولن قالك مسكتنا اخي بقوا يوخوا ولو غيرتش ولنا أي الدنيا الناقية متينا حيخ دحية دين بات عشان دكتو إيمان دوتها دنيا الناقية متينا أي حيخ أو دحية دين بلا حبيب محمد حيالشني خلطة آرب أولش أتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشني خالش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسكتنا أخنا أرسلوا ولا مسكتنا أخن بقوا يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوه ويحكي نخل بولشنا أخن بقوا يوه يله أو اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيله وزن خندال يا ربي وزن سيلو خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخلوا لي نتك نديح سهبل تودك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتها يلش دوقه خير ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تلرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق الدنيا نشوط خنكري ماذا ايتاح اشريت قنت ايها حول كنا أسريت قد أحيا كان تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاجة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوق بسر بنا دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز واش صلوات لنا شن صلوات قاعد ندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتم يحر بالي غايغن يحسين قتم حالغة بيتا ديل بالي غايغن يحسين قتم يحواس والدرجة ملك يحلق واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كان صارنا احد اخذ انتدورش دورش خنق وش تجيشتي خديك الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالق واكن خل ولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخ الله ولد سن لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا
بصر بناخت مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر لوح وذكر لا لا خيال سنتبوس بالمبال لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلون ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخوة ايوصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوة يوخوا ولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي ناحية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلد حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش أتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوة يلا يا ربي وزنداله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برس جناخ بقوة يوح يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا خلا ولد خندال يا ربي وزسيله خلا ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخو ارخل اللي شو نقدك بيح سهبل شو توقدك بيح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا قال شي دوقه خير ندور شو دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح اشريت قناه ايه حاول كنا أسريت قد أحيا جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء إن ده قد واشتيت رزق بقى حرسنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا إنها كان قيمة إن تخبوه أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بالجوغ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد ندولش دولش من حي امتك ولستغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وصل محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريداح كنت هي تميه ال حقيقة من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتم يحر بالي غايغن يحسين قتم حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسين قتم يحواش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد خزن سدوش دولش خلق إن وش نجيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واقن خل ولسولش أي بيغمر حق دوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر لوح وزخ الله لا لا خيال سنتبوس بالمبال لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلون ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخونا ايوصلوا مياه
إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو جيستش ولنا أي دنيا قيمتنا حيخ داخية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتا دنيا قيمتنا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيد ولشي يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يلح يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولس بولشناخ بقوى يوخ ويلح أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال المسك حغيال زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقيمة دينا تخوتها يال شو دوق قيل ندور شو وين الدنيا الناقيمة دينا تولر ديح قيامة دينا اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا ايتاح اشو رزق نتايها حول كنا أسرزق تحتاحية كانت تخونا كاملوة أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتها رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا كعباق دول وشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلواتي قاعدين ندولش شو من حي أمتي غول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملاي وحاد وساني محمد يا كعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قيل هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انهي تنبيح توخ انهي تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن وش لقيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعاني مسر بناه دوكا بوكا وزخ اللي ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزل بالي حالغ واكن خل ولد ولش اي بايغمر حق ندوح لزل بالي بيبيا وزخ اللي ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ اللي ولد لا لا حقيقة سنتبو وصبرنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن انخي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي اصلو ميح انخي تمين ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناخ اي دنيا قيمة دينا حيخ داخية دينا باسع ساري دكتو ايمان دوتا دنيا قيمة دينا اي حيخ او داخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا
أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أشو حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسكي جناخنا أرسل ولا مسكي جناخن بقوة يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوه ويحكي نخل بولس بولشناخن بقوة يوه يلا أو اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن ولد خندال يا ربي وزن سيلو خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخلوا لي نقدك نديح سهبل توقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا نا قيمتنا تخوستا يلش دوخ خير ندول شوونه دنيا نا قيمتنا تلرديح قيمتنا اي حتوق خاص ندول رزق دنيا نشط خنكره ما دايته اشو رزق نت ايه حاول كنا أسريت قد أحيا جنت خونا كاملوه أي حتونا دل رزق شيء النداء قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاجة القيتم دائما لوه توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمتي أن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا عن جوا فلوة لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتير وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد ندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتم يحر بالي غايغن يحسين قتم حالغة بيتعدل بالي غايغن يحسين قتم يحواس والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خن إن واشتجيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالك حالغ واقن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح حلزل بالا بيبيا وزخ الله ولد سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر يا لحقيل سنتبوش والمبال اللي صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلد حبيب محمد يلشنخ لا تآرب ولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو ويرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أشو حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخ بقوة يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوه ويحكي نخل برس بولشناخ بقوة يوه يلا أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن خل ولد خندال يا ربي وزن سيلو خل ولد خندال
غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ خلو ليل شل نقدك ديح سهبل شل دوقدك ديح دقر شل قيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوستا يل شي دوقة قير اندول شوونه دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيها حول كنا أشو رزق نتأخيه جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا ناقان قيمة دين تخبوخ أمالك يا هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندول شدول من حي أمة تغول استغنى جوف لردوال جبرائيل ملايك وهاد وساني محمد يا قعباق قايتني لحوق وجه اللي والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية حقيقية من كمارس وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتعدل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد خزن سدوش دول خلق إن وش لقيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واقن خل ولسولش أي بيغمر حق دعا لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيطا مارخ قابا نتقى شيطا بسر بناغت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزكي قال حق خيالو سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق الخيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن خيتم ينك خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلو مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو قيستش ولناخ أي دنيا الناقية مستينا حيخ داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخ أو ساخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أش حسيدر شيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولس جناخ بقوى يوخ يله أو اشتهر الدنيا أنها كان قيمة دين حين قريح يحاشوه التبينة وزن ولن ديله يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ خلو ليل شل نقدك ديح سهبل شل دوقدك ديح دقر شل قيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوستا يل شي دوقة خير اندول شوونه دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص اندول رزق دنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيها حول كنا
أسرزق أحيا جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء إن دا قدوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاقل دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولجوغ بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا كعباق دول وشتيرز لشي صلوات اللي شن صلواتي قاعد يخندلش دول شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاي وحاد وسن محمد يا كعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داخ كنت قيه هي تميه ال حقيقة من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا تمي حرق بالي غايغن يا تمي حالغة بيتا ديل بالي غايغن يا تمي حواش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد اخذ انتدوش دول خن وش لقيشتي خدين الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين مسل بناه دقا بقا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزل بالي خالغ واكن خل ولش اي بيغمر حق ندو لزل بالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر لا لا حقيل سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شحيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسكتنا خن بقوى يوخوا أولو غيفتش ولنا أي حدنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب ولش أدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسكتنا أخنا أرسلوا ولا مسكتنا أخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوه يحكي نخل برسلنا أخن بقوى يوه يله أو اشتهر الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن الخندال يا ربي وزسيله خلا ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ ارخلوا لي نقدك نديح سهبل توقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوخ خير ندور شوونه دنيا الناقيه متينا تلرديح قيامة دين حي عطوق خاص دول رزق الدنيا نشوط خنكري ما دايته اشريت قنت ايها حول كنا أسريت قد أحيا جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء إن دا قدوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله انهيتم يا والله وقد يخشور عن شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دو عن جوه فلوه لحوزك اللي والله يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتير وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني له حوق وجه الله ولد خندل. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقة من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبدي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغا ويتعدل بالي غايغن يسنغ التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خنق إن واشتقيش كي خدين الندية. إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيرك أي حلزر بالي خالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر بالي بايبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر يا لحقيل سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلون انخيتم يا خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخونا ايغسلو ميا إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيستش ولنا أي دنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا النار قيمتنا أي حيخي أوش عخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حويله هو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء الشيء ندلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلي برس جناخ بقوى يوح يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزن خلي ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلي ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ ارخل لي شو نقدك بيح سهبل شو توقدك بيح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو توقده نتذكر الدنيا الناقيه متنا تخوستا قال شي دوقه خير ندور شو وانا الدنيا الناقيه متنا تولر ديح قيامة دين حياة توقع خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح اشريت قناه ايه حاول كنا أسريت قد أحيا كان تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء إن ده قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تهن وقت دنيا كان قيمة أن تخبوك أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوز خلو والتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمة تغول استغنى جوف للدعاء جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني إيه حوق وجه الله والتندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتعدل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا. يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد خزن سدوش دولش خن إن وش لقيش كي خديق الاندية. إلهي يا ربي انغية تنبيح ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وتعاين بسر بناه دوك بوكا وجه الله ولتندال. جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك اي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندوح لزر بالا بايبيا وجه الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وجه الله. قال حقيقة سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح. يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن هي تمين نك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه غزلو ميا إن هي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوى يوخ وقلو غيرتش ولن ناخ اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله. يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولش بولشناخي بقوى يوخ ويلح او اشتغل الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزي ولن خندال يا ربي وزي سيلو خلا ولن خندال غيال تشول غيال مسك تشول مسك غيال زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلشن ودوقده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوتا يلش دوقة خير اندول شوونه دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دين حياة عطوة خاصة دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا ايتاح اشو رزق نتاحة حول كنا اشو رزق تحتاحية كانت تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شايدة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح. توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دين تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بناه دعاء نجوح فلوة لحوز خلوة
يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز لشي صلوات لنا شن صلوات قاعدين دولش من حي أمة تقول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملاك وحاد وصل محمد يا قباق قايتني لحوق وجه الله والقندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قيهية تمية حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوب دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت محر بالي غايغن يا سنغت محالغة ويتعدل بالي غايغن يا سنغت محوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن وش لجيشتي خدين الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين مسل بناه دقا بقا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالي خالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزل بالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر لا لا حقيل سنتبوش ولمبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوى سيح ملاسه تخونا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسكتنا خن بقوى يوخوا أولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش أدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسكتنا أخنا أرسلوا ولا مسكتنا أخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوه يحكي نخل برسلنا أخن بقوى يوه يله أو اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن خل يا ربي وزسيل خل ولن خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ ارخلوا لي نتك نديح سهبل توقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوقه قيل ندور شوونه دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خنكري ما دايته اشريت قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحيا جنت خونا كاملوه أي حتونا دل رزق شيء إن دا قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاجة القيتم دائما لوه توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا إنها كان قيمة إن تخبوه أمالك جيل هو قد عليه الحمد لله جيل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير قايش بالجوخ بسر بنا عن جوخ لوه لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز لشي صلوات لنا شن صلوات قاعدين دولش من حي أمة تقول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملاك وحاد وصل محمد يا قباق قايتني لحوق وجه الله والقندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قيهية تمية
حقيقة من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغ التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كان صارنا احد خزن سدوش دول خنق ان وشتقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي انغية تنبيح ولنديل لزر دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولتخنديل جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء عصار جبال بلي له زام قاني حيرك اي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندو لزر بالي بيبيا وزخ الله ولنديل سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حقيل سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلون ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي اصلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا اي دنيا النار قيمتنا حيخي داخيه دين باسع سارين دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي اوش داخيه دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش اتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ الش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا بولش جناخ بقوى يوخ يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزن خلا بولش خندال يا ربي وزن سيلو خلا بولش خندال غيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخل لي نقدك بيح سهبل توقدك بيح دقر شقيو دي خير شبالك لرديا يلشن ودوده نتذكنا دنيا الناقيه متنا تخوتا قالش دوقه خير ندور شوونه دنيا الناقيه متنا تولرديا قيامه دين حياه تخوق خاص دولار رزق الدنيا نشط خنكره ما دايته اشريت قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحيا قد تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء أن دا قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة أن تخبوك أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك الله والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمتي غولش تقن جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم قال احدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية قال حقيقية من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كان صارنا احد خزن سدوش دولش
خنقين وش نجيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق دعاء لزر بالا بيبيا وزخل ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخل لا حقيقة سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان هي تمين نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميا ان هي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوة يوخوا ولو غيفتش ولنا اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او صاحية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينه اتو حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل برس ناخن بقوى يوخ ويلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دين حين قريح يحار شو هو التبيلة خل ولد خندال يا ربي وزسيله خل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا نا قيمة دين تخوتها يل شي دوقة قيل ندور شو دنيا نا قيمة دين تخلر ديح قيامة دين حياة عطوة خاصة دول رزق الدنيا نشوط خان كريم هذا ايتاح اشو رزق نتقيها حول كنا اشو رزق تحتاهية كانت تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شايدة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دين نتخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه دوعا نجوه فلوه لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحد وصل محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قيه هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميحور بالي غايغن يحسنق التميحال غويتا ديل بالي غايغن يحسنق التميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انهي تنبيه توخ انهي تنبيه خانت صارنا احد اخذ انتدور خنقين وش نجيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش اي بيغمر حق دعاء لزر بالا بيبيا وزخل ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا
بصر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وذكر لا لا حقيل سنتبوش والمبال اللي صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوى سيح ملاسه تخونا ايه وصلوا ميه إن خيتم يا ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وأولو غيرتش ولن أي دنيا النار قيمتنا حيخ داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا النار قيمتنا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش عطبت باخ ولش بسر من دين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد أولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل بولش بولشناخن بقوى يوخ يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن خل يا ربي وزسيلو خلا ولن خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخلو ليل تشول نتك ديح سهبل تشول دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتذكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا يل شي دوقه خير ندور شوونه دنيا نا قيمتنا تولر ديح قيمتنا هاي حتوق خاص ندور رزق الدنيا نشوت خنكره ما دايته اشريت قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحتاحيا قد تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد أن دا قد واشتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمتي أن تخبوخ أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناخ دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز واش صلوات لنا شن صلوات قاعد ندولش دولش من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللول خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حرق بالي غايغن يحسين قتمي حالغة ويتا ديل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه تخ انغية تنبيه كانت صارنا احد خلن سدوش دول خلق إن واشتقيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء عسار جبال بلي لح زام قاني حيرك أي حلزر مبالا خالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيطا مارخ قابا نتقى شيطا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وزخ الله لا لا حقيل سنتبوش والمبالا اللي صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيته تخوى سيح ملاسه تخوانا ايه وصلوا ميه
إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ ولو جيستش ولنا أي دنيا الناقية دينا حيخ ناهية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية دينا أي حيخ أو صحية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش أتبت باخ ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ ألش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوله هو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أش حسيد أولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوه هو يحكي نخيل بولش جناخ بقوى يوه يله أو تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبيله وزخيل بولش خندال يا ربي وزسيله خيل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو نتخ ارخل لي نقدك نديح سهبل تودك نديح دقر شو خيو ديح خير شبالك غير ديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا الناقيه متنا تخوتا قالش دوقه خير ندور شوونه دنيا الناقيه متنا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح اشريت قناه ايه حاول كنا أسريت قد أحيا جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء النداء قد واشتيت رزق بقى حرسنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تهن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوك أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك الله والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمتك والستقن جوف لردوال جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنقت تميح بالي غايغن يحسنقت تميح حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسنقت تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إن هي تنبيه توخ إن هي تنبيه خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إن واش نجيش كي خديت الاندية إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وتعاني بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميا ان خيتم ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا ولو غيفتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخ ناقية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخ أو صحية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش أتبت باخ ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ ألش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوله هو يرزم مجال دحونا
أبو جهل عيان سعينا أبو جهل توم بولن كدينا أشو حسيدو شيء يلشنا دلل سنة مسكي شناخنا أرسلوا ولا مسكي شناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكينا خلا برسول شناخن بقوى يوخ يلا أو اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا خلا ولن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخ أرخل الليل شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو دوقده نتذكر دنيا الناقية متينا تخوتها يال شو دوقة قيل ندور شو وين دنيا الناقية متينا تخلر ديح قيامة دينا أي عطوة خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا أيتها أشو رزق نتإيها حول كنا أشو رزق تحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هذه القيتم دائما لوا توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولجوغ بسر بناه دوعا نجوه فلوه لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعدين ندور شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحد وصل محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحال غويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدور خن إن وش لقيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعاني بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر مبالي خالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر مبالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وتكلم لا لا حقيل سنتبو وصلنا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوى سيح ملاسه تخوانا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولوا غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخ داخية دين باس عسارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر من دين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعينا أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيدو شيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوخ يلا أو اشتهن الدنيا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال
تغيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل اللي يلش نتك ديح سهل شن دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نودوده نتدكنا دنيا الناقيمة أن تخوته يلش دوق خير دول شوونه دنيا الناقيمة أن تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دول رزق دنيا شط خنكره ماذا يتح أشريت قنت إيها حول كنا أشريت قد أحتاهي جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيطان داق دوات شديت رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دين تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باوش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا عن جوا فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز واش شي صلوات اللي شي صلوات قاعد ندول شو من حي امه تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد تندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقة من كمارش وسويا مسكين قراءات أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغ بيتا ديل بالي غايغن يسنغ التميح واش وردرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إنغية تنبيح تخ إنغية تنبيح كانت صارنا إحدى خذن سدوش دول خلق إن واش تجيش كي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيح ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ اللي ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي يلا زام قانح يرق أي حلزر مبالا خالق واكن خل ولسولش أي بايغ مرة حق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ اللي ولد يلا سل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللواح وزخ اللي ولد يا لحق خيال سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش عدبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو ويرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أش حسيد أولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوح يله أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبعينا وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل اللي يلشن نقدك نديح سهل شن توقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا الناقية مستينا تخوته يلشن دوق خير ندول شوونه دنيا الناقية مستينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق دنيا نشط خنكره ماذا يتاح أشو رزق نتيحة حول كنا
رزق أحيا كان تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوك أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولشو من حي أمتك والستاقن جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية ايه حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغت تمي حرق بالي غايغن يحسنغت تمي حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسنغت تمي حواس والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد خزن سدوش دول خن إن وش نجيش كي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهل دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واقن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سن لامز نتقى شيطا مارخ قابا نتقى شيطا بسر بناغت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزن قال حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن إن خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا أولو غيستش ولناك أي دنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا النار قيمتنا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيدة الشيء يلشنا دلل سنة مسكي تناخنا أرسلوا ولا مسكي تناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل بولس تناخن بقوى يوخ يلا أو تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل وزن ولد خندال يا ربي وزن سيلو خل ولد خندال غيال تشول غيال مسك تشول مسك حغيال زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل تودك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نو دوده نتذكر دنيا الناقيه متنا تخوتا يلش دوقه خير ندور شوونه دنيا الناقيه متنا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتا اش رزق نتيحه حول كنا رزق أحيا كان تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوك أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي ولتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي ولستغن جوه فلور دوال جبرائيل ملاي وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجهك اللي ولتندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت قطير هي تمية آل حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قايكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحال غويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد خزن تدورش دورش خن إن وش لقيشتي توديك الاندية. إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وجه الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي عصار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالي خالغ واكن غير ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزل بالي بيبيا وجه الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسونين ديغنا ما قشل اللوح وذكر لا لا حقيل سنتبو وصولن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وأولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب ولش عطبت باخ ولش بسر من دين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أشو حسيد الشيء اللي دللك سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخل بولس بولشناخن بقوى يوح ويله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن خل يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهون تخو ارخلوا لي شو ندك نديح سهبل شو تودك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يال شنو تودح نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يال شو دوقه قيل ندور شو وين دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا شو تنكره ما دايته اشو رزق نتيحه حول كنا أسريت قد أحيا جنت هو كاملوه أي حتونا دل رزق شيء النداقة دوت شديت على رزق بقى حرشنا وحاول هو هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاص تنبوه. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا دعاء شوات هون آمين باش هاي غير اللي قايس بولشوك بصر بنا دعاء نجوا فلو ولا حوزك اللي ولتندال. يا حبيب محمد يا قابق دول واش ديرز واش شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغنى جوا فلو الدعاء جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا قابق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولتندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داشون حوق دي خليدا كنت قيل هي تمية آل حقيقة هي تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغ ويتا ديل بالي غايغن يسنغ التميح واش والدرجة ملكي حلقة وقصوني صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خذن سدوش دول خن إن وش تجيشتي خدين الإندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء عصار جبال بلي لح زام قاني حيرك اي حلزر مبالا خالغ واكن خيل ولسولش اي بايغمر حق ندو حلزر مبالا بايبيا وزخل ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما بشر اللوح وزخل يا لحقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد ويندين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحوانا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حسيد اولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برسول شناخن بقوى يوخ يلح او اشتغل الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا بس خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل لي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو توضح نتذكر الدنيا الناقيه متينا تخوتها قال شي دوقه خير ندور شو الدنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشريت قنت ايها حول كنت اشريت قنت احتاحية قنت تخونا كامل واح ايها تخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا ناقان قيمة دين تخبوخ امالك يا الاخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير قايس بولشوك بسر بناه دعاء نجوا فلو لحوزك اللي ولتندال
يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي شن صلوات يحديخن دولش من حي أمتي والستغن جوف لردوال جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه حوق وجه الله ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغة تميح بالي غايغن يا سنغة تميح حالغة ويتعدل بالي غايغن يا سنغة تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صار من احد خزن سدوش دول خن انوش لقيشتي خديق الاندية. الهي يا ربي انغية تنبيح ولندال اهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خندال. جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش اي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد. قال حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح. يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان هي تمين نح خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني تشعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميه ان هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيرتش ولنا اي دنيا النار قيمتنا حيخي داخيه دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي او صاحيه دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله بو بير خيران عامجر لزنا حوله هو يرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعين ابو جهل توم بولن كدينه اش حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسك جناخنا ارسل ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنه دين دوخ يحكي نخيل بولش ناخن بقوى يوخ يلا او تخن الدنيا نا كان قيمة دين حين قريح يحار شو هو التبيين خيل ولد خندال يا ربي وزيسيلو خيل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي يلش نقدك بيح سهبل تودك بيح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلشن ودوده نتدكنه دنيا نا قيمة دين تخوته يلش دوقة خير اندولش شوونه دنيا نا قيمة دين تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دول رزق الدنيا نشطحن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتاحا حول كنا اشو رزق تحتاحيا كانت تخونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ امالك جيل اخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسندال. يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخن دولش من حي أمتي والستغن جوف لردوال جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت قطيه هي تمية
حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت محر بالي غايغن يسنغت محال غويتا ديل بالي غايغن يسنغت محوات والدرجة ملك يحلق واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد خزن سدوش دول خن ان وشتجيش كي توديق الاندية الهي يا ربي انغية تنبيه ولنديل احلى زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولتخندين جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر مبالا يخالغ واكن غير ولتولش اي بايغمر حق ندوح لزر مبالا بيبيا وزخ الله ولنديل سن لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سن ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولنديل لا حقيقة سنتبه وصبرنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخوا اولو غيفتش ولنا اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر لزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوا يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دندو هو يحكي نخل بولس بولشناخن بقوا يوخو يلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال خو غيالي شو الغيالي مسك شو المسك حغيالي زعت ليش دهو ندخل ارخلو ليال شو نقدك نديح سهبول شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو ودوده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يال شي دوخا قيالي ندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاصن دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنت أشو رزق نتإيحا كنت هوانا كاملوح أي حتوانا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول كنت هوانا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ أمالك يالي هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير قايس بالجوخ بسر بناه عن جوخ لولا لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قابق دول واش ديرز واش شي صلوات لنا شي صلوات قاعد يخندل شتول من حي امه تغول استغن جوف للدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا قابق قايتني ايه لحوق وجه الله ولا تندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت محر بالي غايغن يسنغت محال غويتا ديل بالي غايغن يسنغت محوات والدرجة ملك يحلق واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد خزن سدوش دول
خنقين واشتقيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء عصار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا خالق واكن خل ولسولش أي بايغ مرة حق ندوح حلزر بالا بيبيا وزخل ولد يلسل لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وزخل ولد قال حقيقة سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن خيا تمين نع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا إن خيا تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا أولو غيستش ولنا اي ها دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو يرزم مجال دوحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حنسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برسول شناخين بقوى يوخ ويلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة بس خلا ولد خندال يا ربي وزيسيلو خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخل ليل شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو دوقدك نتذكنا الدنيا نا قيمة دينا تخوتها قال شي دوقة خير ندور شوونه الدنيا نا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حياة عطوة خاصة دولار رزق الدنيا نشوط خين كريم هذا ايتاح اسو رزق نتاحة حول كنا اسو رزق نتاحية كانت تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ امالك يا الاخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولجوغ بسر بنا دعاء نجوة فلوة لحوز خلو والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولشو من حي أمتك والستاقن جوف لردوال جبرائيل ملاي وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءة اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغت تميح بالي غايغن يحسنغت تميح حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسنغت تميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خانت صارنا احد اخذ انتدوش دولش خنقين واشتقيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء عصار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا خالق واكن خل ولسولش اي بايغ مرة حق ندوح حلزر بالا بيبيا
وذخل والله ده سلام از نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وذخل لا حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني تشعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة إن خيتم يا ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيرتش ولن أي دنيا الناقية متينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسكي تناخنا أرسل ولا مسكي تناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكي نخل بولس تناخن بقوى يوخ يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل وزن ولن ديلا يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي نقدك بيح سهبل تودك بيح دقر شقيو دي خير شبالك لرديا يلشن ودوده نتدكن دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوق خير دول شوونه دنيا الناقيه متينا تلرديا قيامه دين حي عطوق خاص دول رزق دنيا شطحن كريم هذا ايتا اشريت قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحيا جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دوعا نجوه فلوه لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاي وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خن إن وش تجيشكي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعاني بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قاني حيال شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيال أي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق اندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولد سلام نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وزخ لا حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيتا
تخوة يحملاسة تخوة إيوصلوا مية إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوة يوخوا أولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش عدبت باخ ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر لزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد أولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوة يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخل بولش بولشناخن بقوة يوح ويلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزخل ولد خندال يا ربي وزسيله خل ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحونا تخو ارخلوا لي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتها يل شو دوخ خير ندور شو دنيا نا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خنكري ما دا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق تحتاحيا كنت خونا كاملوح أي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول كنتونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا أخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا هندو عن جوا فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا كعباق دول واش ديرز واش صلوات اللي نشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا كعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريده كنت هي تميه حقيقة من كمارش وسويا مسكين قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حال بالي غايغن يحسين قتمي حال غوي تعديل بالي غايغن يحسين قتمي حواس وردرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه تخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خلق إن واشتقيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي قرغية تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء عسار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بايغ مرحق ندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وذكر لا حق خيالو سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق الخيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوة يحملاسا تخونا ايغطلو ميئة إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوة يوخوا أولو غيرتش ولنا أي دنيا نا قيمة دينا حيخي داخية دينا باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا نا قيمة دينا أي حيخي أوش داخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش عدبت باخ ولش بسر من دينا وشو محمد وين دينا وشو مور ملتا ويتشنخ ألش
عبد الله بوا بير خيرا عام جور لزنا حوله هو يرزم مجال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا حسيد الشيء اللي ندل سنه مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوا يله يا ربي وزندله سدين ابو جهل سنه دين دوه يحكينا خله بولس جناخ بقوا يوه يله او تخن الدنيا نا كان قيمه دين حين قرح يحار شو تبينا بخله بولس يا ربي وزسيله خله ولد خندال غيل مسك حغيل زعف ليش هو نتخ ارخل لي نقدك بيح سهبل تودك بيح دقر شقيو دي خير شبالك لرديا يل شنو توضح نتدكنا دنيا الناقيمه تنا تخوتا قال شي دوق خير ندور شوونه دنيا الناقيمه تنا تلرديا قيامه دين حياه توق خاص دولار رزق دنيا نشط خنكره ما دايته اشريت قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحيا جنت خونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شديت عرزق بقى حرشنا وحاول خونا هذه القيتم دائما لوه توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوك أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل خونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بالجوغ بسر بنا دعاء نجوه فلوة لحوزك الله والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمتك والستاق نجوف لردوال جبرائيل ملاي وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداك كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارس وسوي أخي اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنقت تميحر بالي غايغن يسنقت تمحالغة بيتعدل بالي غايغن يسنقت تميحواش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إنغية تنبيح توخ إنغية تنبيح خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إنوش لقيشتي خدين الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين مصر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر مبالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بصر بناغت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن هي تمين نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمين ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناك أي دنيا الناقية متينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عطبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيرا عام جور لزنا حوالح هو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوا يله يا ربي وزندله سدين أبو جهل سنة دين دوه يحكينا خلا بولس جناخن بقوا يوه يله أو تخن الدنيا أنها كان قيمة دين حين قرح يحار شو تبينا بس خلا بولس يا
يا ربي وزيسيلو خلا ولن خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ ارخلو ليل تشول نقدك ديح سهبل تشول دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوستا يل شي دوقه خير ندور شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حياة حطوق خاص ندور رزق دنيا نشوط هنكري ماذا ايتاح اشو رزق نت ايها حول كنا اشو رزق احتاهي كنت خونا كاملوا اي حطونا دل رزق شيطان نداقه دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولوا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دين تخبوه امالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دو عن جواب لو لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا كعبك دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد ندور شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وصل محمد يا كعبك قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت هي تميه ال حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءة اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحال غويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميحوات والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خن إن واشتجيش كي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندو لزر بالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وزخ قال حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلي يرسلن ان هي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلي نشعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه ان هي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا اولو غيستش ولن اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد ويندين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مو بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دندو هو يحكي نخل بولس بولشناخن بقوى يوخو يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن خل ولد خندال يا ربي وزن سيلو خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ ارخلو ليل تشول نقدك ديح سهبل تشول دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوستا يل شي دوقة خير ندور شوونه دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دين اي حتوق خاص ندور رزق دنيا نشوط هنكري ماذا ايتاح اشو رزق نت ايها حول كنت
أسرزقت أحيا جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هذه القيتم دائما لوا توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمتي أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير اللي قايس بولشوك بصر بنا هندو عن جوا فلوة لحوزك اللي ونتندال يا حبيب محمد يا كعباك دول واش ديرز وشي صلوات اللي نشين صلوات قاعد دولش من حي أمتي غول استغنى جوا فلوردوال جبرائيل ملاي وهاد وسن محمد يا كعباك قايتني ايه لحوق وجه اللي ونتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قيل هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد خزن سدوش دول خلق إن واشتقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء عصار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر مبالا خالغ واكن خيل ولسولش أي بايغ مرحق وندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وذكر لا حق خيال سنتمو وصلوا بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلون ان خيتم ينع خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أوش داخية دين بلح حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أتو حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برسول جناخ بقوى يوح ويله أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعف ليش دهو نتخ ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو تودك نديح دقر شو خيو ديح خير شبالك غير ديح يال شنو دوده نتدكنا الدنيا الناقيه متينا تخوتا قال شي دوقه خير ندول شو وين الدنيا الناقيه متينا تولار ديح قيامة دين حياة تخوك خاص ندول رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتيحة حول كنا أسرزقت أحيا جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هذه القيتم دائما لوا توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوه فلوه لحوزك الله والتندال. يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل شتول من حي امتي غول استغنى جوف الدعاء جبرائيل ملاك وهاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله والتندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. قال احدى السبيت هم داش ونحو قديه خلي داخ كنت قطيه هي تميه ال حقيقيه من كمارش وسوي يا اخي مسكين قراءات اي حقوب دي ميل قيكون مسار روحانيه اميل داقو تبيه سنخ مخابيه سنخ ساغاديه بالي غايغن يا سنغت تمي بالي غايغن يا سنغت تمي حلقه بتعدل بالي غايغن يا سنغت تمي حواش والدرجه ملك يحلق وسنخ صارنا مسارنا عمل عباده فيها. يا ربي صارخ إن هي تنبيه توخ إن هي تنبيه خان صار من إحدى خزن سدور دول خن إن وش نجيش كي خدين الإندية. إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وتعين مسر بناه دوك بوكا وجه الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا خالق واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيه وذي خلي والله ده يلسون لامز ده نتقى شيء مار خابا نتقى شيء بصر بناخد مجلس يهوت وانسون ديغ أنا ما قصر اللوح وذي خلي والله قال حقيقة سنتبه وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش أي حطوانا يلني يرسلون إن خيتم نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما أي حيلي نشعيته تخوة سيح ملاسة تخوة إيه وصلوا مية إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوة يوخ وقولا وغيفتش ولناك أي حدنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلد حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش عطبت باوش والش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينه أش حسيدر شي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكي خلي برسول شناخن بقوى يوخ يله أو تخن الدنيا نا كان قيمة لنا حين قريح يحار شوه التبيين عبد خلي ولد خندال يا ربي ودي سيلو خلي ولد خندال تغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نوا دوقده نتدكنا دنيا نا قيمة لنا تخوستا يلش دوقة قيل ندول شوونه دنيا نا قيمة لنا تولر ديح قيامة دين حياة حطوق خاص دول رزق الدنيا نشطحن كريم هذا ايتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق تحتاحيا كانت تخونا كاملوح اي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ أمالك جيل أخ هو قدالي الحمد لله جيل حونا خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دو عن جوف لو ولا حوز خلو ولا يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل شو من هاي امتي ولش تاغن جوف للدوال جبرائيل ملايك وهاد وصل محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولا اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قيهية تمية قال حقيقية من كمارس وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تمية بالي غايغن يسنغت تمية حالغة ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تمية واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ إنهي تنبيه توخ إنهي تنبيه كانت صارت إحدى خزن سدوش دول خن إن وش لقيشتي توديق الاندية. إلهي يا ربي إنهي تنبيه ولندال أحلى زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي عصار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيه وذك اللي والله ده السلامة نتقى شيء مارخ قابا نتقى شيء بشر بناخذ مجلس يهوت وانسون ديغ أنا ما بشر لوح وذك اللي والله لا لا حقيقة سنتبه وصلنا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش أي حتوانا يلني يرسلن إن خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما أي حيلني شعيته تخوى سيح ملاسة تخوى إيه وصلوا مية إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخوا أولو غيستش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مو بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوه يحكي نخل بولس جناخ بقوى يوه يله أو اشتهر الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيله وزن خل يا ربي وزسيله خل ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ ارخل اللي شو نقدك بيح سهبل شو توقدك بيح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو توقده نتذكر دنيا الناقيه متينا تخوته قال شي دوقه خير ندور شو وين دنيا الناقيه متينا تلرديح قيامة دين حياة تخوق خاص ندور رزق الدنيا شو تنكره ما دايته اش رزق نتيحه حول كنا أسريت قد أحيا جنت خونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداء قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاولون خونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوه أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه عن جوف لو ولا حوز خلو ولا
يا حبيب محمد يا باق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد ندولش من حي امتي ولش تاغن جوفلر دوال جبرائيل ملاي وهاد وسن محمد يا باق قايتني ايه حوق وجه الله تندل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقة تم كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغة بيتعدل بالي غايغن يحسنق التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إنغية تنبيح تخ إنغية تنبيح خان صارنا إحدى خذن سدوش دول خن إن وش نجيشتي خدين الإندية إلهي يا ربي إنغية تنبيح ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالا خالغ واكن خل ولسولش أي بايغ مرة حق ندوح لزل بالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر الواح وزخ الله لا حق خيال سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا ساح تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيفتش ولناخ اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسع ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حسيد اولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوح يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقدك نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يال شي دوقه خير ندور شو وين دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاص ندور رزق الدنيا شو تخنكري ما دايته اشريت قنت ايها حول كنا أسريت قد أحتاحيا قد تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا عرزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا ناقان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بالجوغ بسر بنا دعاء نجوه فلوه لحوزك اللون يا حبيب محمد يا باق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد ندولش من حي امتي ولش تاغن جوفلر دوال جبرائيل ملاي وهاد وسن محمد يا باق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه
حقيقة من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت محور بالي غايغن يا سنغت محالغة بيتعدل بالي غايغن يا سنغت محواش والدرجة ملك يحلق وسنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صار من احد خزن سدوش دول خن ان وش نجيشتي خدين الاندية الهي يا ربي انغية تنبيه ولندل لزر دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندل جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا خالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندوح لزر بالا بايبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه غسلو ميا ان خيتم ولن قالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناخ اي دنيا النار قيمتنا حيخي داخيه دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي اوش داخيه دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب اولش عتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ الش اش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر لزن حوالح هو يرزم مجال دحونا هل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيدو شي يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسل ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنه دين دوخ يحكي خل بولس جناخن بقوى يوخ يله او اشتهن الدنيا نا كان قيمه دين حين قريح يحار شو تبينا خل بولس خندال يا ربي وزن سيلو خل ولد خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك غير ديح يلش نو دوقده نتدكن دنيا نا قيمتي انا تخوستا يلش دوقه قير ندور شوونه دنيا نا قيمتي انا تولر ديح قيمتي انا اي حتوق خاص دولار رزق دنيا نشط كريم هذا ايتاح اشريت قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شديت رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمتي أن تخبوه أمالك جيل هو قدالي الحمد لله جيل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه ندو عن نجوح فلوة لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتير وشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمتي غولش تغن جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قيهية تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت محور بالي غايغن يا سنغت محالغة بيتعدل بالي غايغن يا سنغت محواش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صار من احد خزن سدوش دولش
خنق واشتجيش توديق الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالك حالغ واكن خل ولتولش أي بايغمر حق ندو حلزر بالك بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وزخ الله ولندال قال حقيل سنتبو فلنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلون ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي اصلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا اولو غيفتش ولنا اي دنيا النار قيمتنا حيخي داخيه دين باسا سارين دكشو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي او داخيه دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ الش اش عبد الله بو بيرخ خيران عامجر لزن حوله وهو يرزم مجال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوا يله يا ربي وزندله سدين ابو جهل سنه دندو هو يحكي نخل بولش بولشناخن بقوا يوخو يله او اشتغل الدنيا النا كان قيمتنا حين قريح يحار شو التبيله وزخل ولد خندال يا ربي وزسيله خله ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ ارخل ليل شو نقدك بيح سهبل شو دوقدك بيح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو دوده نتدكنا دنيا النا قيمتنا تخوتا يل شي دوقه خير ندول شو دنيا النا قيمتنا تلرديح قيامتنا هاي عطوق خاص ندول رزق الدنيا نشوط خنكري ماذا يتاح اش رزق نتاحها حول كنا اش رزق تحيا كنت خونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شيطان نداقه دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا هاي القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انها كان قيمتنا تخبوخ امالك يا الاخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي ونسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي غول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغة بيتعدل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح خان صارنا احد اخذ انتدور خنق واشتجيش توديق الاندية إلهي يا ربي انغية تنبيح ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالك حالغ واكن خل ولش اي بايغمر حق ندو حلزر بالا بايبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا
بصر بناخت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وذكر لا لحق خيال سنتبوس ولنبال لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخوة ايغسلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيفتش ولنا اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسع ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او ساخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باف ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله نبوه بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حنسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوة يلح يا ربي وزندالح شدينح ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل برسول شناخن بقوة يوخ ويلح او اشتغل الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وذخل ولد خندال يا ربي وذسيله خل ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو دوده نتدكنا الدنيا انا قيمة دينا تخوتها يل شي دوقة قيم ندور شوونه الدنيا انا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حياة عطوة خاتم دول رزق الدنيا نشوط خين كريم هذا ايتاح اسو رزق نتقيها حول كنت اسو رزق نتقيها كنت خونا كاملوح اي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولنا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انا كان قيمة دين تخبوخ امالك يا اخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعدين ندولش دولشو من حي امتي غول استغنى جوف للدعاء جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطير هي تمية آل حقيقية من كمارس وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتم يحر بالي غايغن يحسين قتم حالغة بيتعدل بالي غايغن يحسين قتم يحواش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إنهية تنبيه توخ إنهية تنبيه كانت صارنا إحدى خزن سدوش دولش خن إن وش لقيشتي خدين الاندية إلهي يا ربي إنهية تنبيه ولندال أهلا زل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق اي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولد ولش اي بايغمر حق ندوح لزر مبالا بيبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد لا لحق خيال سنتبوس ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخونا ايغسلو ميا
إن خياتم يا ولن دالك مسك جناخين بقوا يوخوا ولو غيرتش ولنا أي دنيا النار قيمتنا حيخ داخية دين بات عشان دك إيمان دوتة دنيا النار قيمتنا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش أتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر لزن حوله هو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي خلا بولش ناخن بقوى يوخ يله أو اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن خلا بولش خندال يا ربي وزن سيلو خلا بولش خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخلوا لي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا يل شو دوقه قير ندول شو وين دنيا نا قيمتنا تولر ديح قيمتنا اي عطوق خاص ندول رزق دنيا شو تنكره ما دايته اشو رزقنا ايها حاول كنا أسريت قد أحيا كان تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيطان نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمتي أن تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز لشي صلوات اللي شن صلوات قاعدين ندولش دولش من حي امتي غولش تاغن جوف للدوال جبرائيل ملايك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قيهيه تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انخية تنبيح توخ انخية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انسدوش دولش خن إن وش لجيشتي توديك الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يلش أي عتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالك حالغ واكن خل ولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وزخ لا لا حقيل سنتبو فلمبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم ينك خغيل اللي تمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوت يحملاسه تخونا ايوتلو ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخين بقوى يوخوا ولو غيرتش ولنا أي دنيا نا قيمتنا حيخ داخية دين بات عشان دك إيمان دوتة دنيا نا قيمتنا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش أتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر لزن حوله هو يرزم مجال دحونا
أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أشو حسيد الشيء الشنا دلل سنة مسكي شناخنا أرسل ولا مسكي شناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوه يحكي نخل بولس بولشناخن بقوى يوه يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن ولد خندال يا ربي وزن سيلو خل ولد خندال غيال شو الغيال مسك شو المسك حغيال زعت ليش دهون تخو أرخل اللي شو نقدك كنديح سهبل شو توقدك كنديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لرديح يال شنو توقده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتها يال شو دوقة خير ندور شوونه دنيا نا قيمة دينا تلرديح قيمة دينا أي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يترح أشو رزق نتإيحها حول كنا أشو رزق أحيا جنت خونا كاملوه أي حتونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير اللي قايش بالشوق بصر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا كعباق دول واش ديرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امتك ولستك نجوف الدعاء جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا كعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد تندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قطيه هي تمية قال حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتعدل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد خزن سدور خلق إن واشتقيش كي خدين الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي يلح زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واقن خل ولسولش أي بايغ حق ندوح لزر مبالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغة مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حق خيالو سنتبو وصفلنبالا لين صابر لوح خيالونا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن إن خيتم ينع خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مية إن خيتم يولن قالوا مسك جناخن بقوى يوخ وقلوا قيفتش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحو ونال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حنسيد الشيء الشيء دلل سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوخ يحكي نخل بولس جناخن بقوى يوخ يلا أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دين حين قريح يحار شوه التبينا وزن خل بولس يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال
غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل الليل شل نقدك ديح سهبل شل دوقدك ديح دقر شل قيو ديح خير شبالك غير ديح يل شنو دوقده نتذكر دنيا ناقيمة أن تخوته يل شي دوق قيل دول شوونه دنيا ناقيمة أن تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاتم دول رزق دنيا نشوط خن كريم هذا أيتها أشو رزق نت إيها حول كنت أشو رزق أحتاحية كنت تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوه توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا ناقان قيمة دين تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوة فلوة لحوزك اللون يا حبيب محمد يا قباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولشو من حي أمة تغول استغنى جوف لردوال جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم قال أحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية قال حقيقية من كمارس وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنقت تميحر بالي غايغن يحسنقت تمحالغة بيتعدل بالي غايغن يحسنقت تميحواش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انهي تنبيه توخ انهي تنبيه كانت صار من احد اخذ انتدوش دولش خن وش لقيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالا يخالغ واكن خل ولد أي بيغمر حق ندوح لزل بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن القيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن قيتم يا ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخي ناحية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش أتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدينه أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخل بولش جناخن بقوى يوح ويله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دين حين قريح يحار شوه التبينه وزن خندال يا ربي وزسيله خلا ولد خندال خغيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل الليل شل نقدك ديح سهبل شل دوقدك ديح دقر شل قيو ديح خير شبالك غير ديح يل شنو دوقده نتذكر دنيا الناقية متينا تخوته يل شي دوق قيل دول شوونه دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دين حي حتوق خاتم دول رزق دنيا نشوط خن كريم هذا ايتها أشو رزق نت إيها حول كنت
رزق تحتاج جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوت شتيتا رزق بقى حرشنا وحونا حاجة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تهن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندول شتول شو من حي أمة تغول شتغن جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وساني محمد يا قعباق قايتني إيه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قيهية تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملكي حلقة واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انخية تنبيح توخ انخية تنبيح كان صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن واشتجيش كي خدين الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر بالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر لا لا حقيل سنتبوش والمبال اللي صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوات سيحملا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وأولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو داخية دين بلد حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عدبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برس بولشناخ بقوى يوخ يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن خلا ولن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيل شو الغيل مسك شو المسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا الناقيه متنا تخوتا يل شي دوقه خير ندور شو ونه دنيا الناقيه متنا تلرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا شو تخن كريم ماذا ايتح اشريت قناه ايه حاول كنا أسرز قد أحتاج جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوت شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاجة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تهن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شدول من حي أمة تغول استغنى جوف للدعاء جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني إلي حوق وجه اللي والتندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتعدل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ إنغية تنبيح تخ إنغية تنبيح خانت صارنا إحدى خزن سدور خن إن وش نجيشتي خدين الإندية. إلهي يا ربي إنغية تنبيح ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولتخندال. جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزر بالا خالق واقن خل ولسولش أي بايغ مرة حق ندوح حلزر بالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حق خيالو سنتمو وصفلن بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق الخيتم لوح. يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي غسلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو قيستش ولناخ أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية ديني باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو ساخية ديني بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باخ ولش بسر من ديني وشو محمد وين ديني وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حنسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا بولش جناخن بقوى يوح ويلح أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن خلا بولش ديل يا ربي وزن سيلو خلا بولش خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش هو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقيه متينا تخوته قال شي دوقه خير ندور شو وين الدنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نت ايها حول كنا أسرزق أحيا جنت خونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شديت عرزق بقى حرشنا وحاولنا خونا حاجة القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل خونا خاصة بوه. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوا فلوه لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات يحديخ ندولش دولشو من حي أمة تغول استغنى جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. قال أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قايكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغي تنبيح توخ انغي تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن وش نجيش كيت هدايا الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعين مسر بناه دوك بوكا وجه الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالا يخالغ واكن غير ولد أي بايغمر حق ندوح لزل بالا بايبيا وجه الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بصر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وذكر قال حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن إن خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخي ناحية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش أتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أش حسيدر شيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل بولس جناخن بقوى يوخ يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن بولس خندال يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ ارخلوا لي نقدك نديح سهبل تودك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوستا يلش دوقه قير ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق دنيا نشوط كريم هذا ايتاح اشريت قنت ايها حول كنا أسريت قد أحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولوا تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دعاء نجوا فلوه لحوزك اللي ورسندال
يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وسن محمد يا قباق قايتني الى حوق وجه الله خندول. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قضيه تميا ال حقيقيه من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبدي ميل قايكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميح واس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إنوش لقيشكي خدين الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولنديل أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وزخ الله ولتخندل جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخ الله ولنديل سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حقيل سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيحملا تخوانا ايه وصلوا مية ان خيتم يا ولن قالك مسك جناخي بقوة يوخ وقلو غيستش ولناك اي دنيا النار قيمتنا حيخي داخيه دين باس عسارين دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي اوش داخيه دين بلد حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اتو عبد الله مو بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو يرزم مجال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزندله سدين ابو جهل سنه دين دوه يحكي خل بولش بولشناخن بقوى يوخ يله او اشتهر الدنيا نا كان قيمتنا حين قرح يحار شو التبيله وزندله يا ربي وزسيله خل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ ارخل لي نقدك نديح سهبل دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتذكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا يلش دوقه خير ندور شوونه دنيا نا قيمتنا تولرديح قيمتنا اي عطوق خاص ندور رزق دنيا شطحن كريم ماذا ايتا اشريت قنت ايها حول كنا أسريت قد أحتاجي أن تكون كاملوه أي حتكون دل رزق شيء أن داق دوات شتيت رزق بقى حرشنا وحاول تكون هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله تغن وقت دنيا أنها كان قيمتي أن تخبوه أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير قايس بالجوخ بسر بناه دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وسن محمد يا قباق قايتني الى حوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قضيه هي تمية
حقيقة من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميح واش ودرجة ملكي حلقا واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح خان صارنا احد خزن سدور خن إن وش نجيش كي خدين الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء عصار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واقن خل ولد ولش أي بايغ مرا حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله لا حق خيالو سنتمو وصفلن بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق الخيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناخ اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي او داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اتو حسيد ولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولش ناخن بقوى يوخ ويلح او اشتغل الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزن ولد خندال يا ربي وزن سيلو خيل ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحو ندخل ارخل لي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقيه متينا تخوتها يل شي دوق قيل ندور شو وين الدنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتاح حول كنا رزق احتاحية كانت تخونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هيغي لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوه فلوه لحوزك اللي يا حبيب محمد يا باق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد ندول شو من حي امتي غول استغنى جوف الدعاء جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا باق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داح كنت قيل هي تميه حقيقية من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميح واش والدرجة ملكي حلقا واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد خزن سدور
خنق وش لجيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعين بسر بناه دقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالق واكن خل ولد أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخ الله ولد سن لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد قال حقيل سنتبو فلنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم نع خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شحيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مية ان خيتم ولن قالك مسك جناخ بقوى يوخوا ولو غيفتش ولنا اي حدنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشن خلاتا آرب اولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشن خالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويوك يحكي نخيل بولش بولشناخن بقوى يوخ يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة بزخل ولد خندال يا ربي وزيسيلو خيل ولد خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نو دوقده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يلش دوقه قيل ندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيامة دينا اي عطوق خاص ندول رزق الدنيا نشوط خنكري ماذا ايتاح اشو رزق نتاحها حول كنا أسريت قد أحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولوا تخونا حاجة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعدين ندول شو من حي امه تغول استغن جوف للدوال جبرائيل ملايك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حرق بالي غايغن يحسين قتمي حالغة ويتا ديل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انهي تنبيه توخ انهي تنبيه كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خنق وش لجيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعين بسر بناه دقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي خالق واكن خل ولش اي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخ الله ولد سن لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا
بصر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشل لوح وذكر لا لا خيال سنتبوس والمبال لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني تشيتا تخوس يحملا تخونا اي وصلوا ميه إن هي تمية ولا ندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولوا غيرتش ولا الناس أي دنيا النار قيمتنا حيخ داخية دين باس عشان دك إيمان دوتها دنيا النار قيمتنا أي حيخ أو داخية دين بلد حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندنا وشو محمد ويندنا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مو بيرخ خيران عامجر اللزن حوله هو بيرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزندله سدين أبو جهل سنة دين دوه ويحكينا خلا بولس جناخ بقوى يوه يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمتنا حين قريح يحار شوه التبينا وزخلا ولد خندال يا ربي وزسيله خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك شو المسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل اللي يلش نقدك بيح سهبل شن توقدك بيح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لرديح يلش نو توقده نتذكنا دنيا الناقية متنا تخوتها يلش دوق خير ندور شو دنيا الناقية متنا تلرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشريت قناة إيها حول كنا أسرزق تحتاحية كانت تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شيطان نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بالشوق بصر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمتك ولستغن جوف لردوال جبرائيل ملاي وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقة من كمارس وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملكي حلقا واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انهي تنبيح توخ انهي تنبيح كانت صارنا احد خزن تدورش دولش خلق إن واشتقيش كي خدين الاندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر مبالا خالغ واقن خل ولسولش أي بايغ مرحق وندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشل لوح وزخ الله لا لا خيال سنتبوس والمبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة سيح ملاسة تخونا ايه وصلوا مية
إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو قيفتش ولنا أي دنيا قيمتنا حيخ داخية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتا دنيا قيمتنا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب أولش عدبت باف ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيد ولش يلشن دلل سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولش جناخ بقوى يوخ يله أو اشتهر الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبعيلة وزن ولن خندال يا ربي وزن سيلو خيل ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقيمة أن تخوتها يل شو دوق قيل ندور شو وين الدنيا الناقيمة أن تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاص ندور رزق الدنيا شو تخن كريم هذا ايتها اشو رزق نت ايها حول كنا أسرزقت أخطاهية كانت تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوك أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندول شو من حي امتي غول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وصل محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندول اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داخ كنت قيل هي تميه ال حقيقية من كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إن هي تنبيه توخ إن هي تنبيه كانت صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إن واش تجيشتي خديك الاندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالي حالغ واكن خل ولد ولد أي بيغمر حق ندوح لزل بالي بيبيا وزخ الله ولندال سن لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد لا حقيل سنتبو وصبرن لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شحيته تخوى سيح ملاسه تخوانا ايه وصلوا ميه ان خيتم يا ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولوا غيفتش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخ داخية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب أولش عدبت باف ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل
أبو جهل عيان سعينا أبو جهل توم بولن كدينا أشو حنسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخن بقوى يلا يا ربي وزنديلا شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي خلا بولس جناخن بقوى يوخ يلا أفتحنا الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شو هو التبينا بدخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خلا ولد خندال غيال تشول غيال مسك حغيال زعت ليش دحونا تخ ارخلوا لي نتنك بيح سهبل شن دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوستا يل شي دوقه قيل ندور شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيمة دينا اي عطوق خاص ندور رزق دنيا نشوت حنكري ماذا ايتاح اشو رزق نتاحا حول كنا أسريت قد أحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا كعباق دول وشتير وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد ندول شو من حي امتي ولستغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا كعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملكي حلقة واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خلق إن واشتقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغي يتمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقي يتم كماش وسوياك زام قانح يول شيء عتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر بالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر لا لا حقيل سنتبو فلمبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلون ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني تشعيتا تخوت يحملاسا تخونا ايوصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلد حبيب محمد يلشنخ لا تآرب ولش عطبت باوخ ولش بسر من دين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بينخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعينا أبو جهل توم بولن كدينا أش حنسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يلا يا ربي وزنديلا شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل بولس جناخ بقوى يوخ يلا أو افتخر الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال
غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ خلو ليل شل نقدك ديح سهبل شل دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوده نتدكنا دنيا الناقيمة أن تخوستا يل شي دوقة خير ندول شوونه دنيا الناقيمة أن تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق دنيا نشطحن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق أحيا كنت خونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير قايس بولشوك بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقعديه ندولش دولش من حي أمتي غولش تقن جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وساني محمد يا قعباق قايتني لحوق وجه اللي ولد تندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية حقي هي تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغ التميح بالي غايغن يحسنغ التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنغ التميح واش وردرجة ملكي حلقا واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغي تنبيح توخ انغي تنبيح كانت صارنا احد خزن تدورش دولش خن إن وش نجيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال دال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزر مبالا يخالغ واكن خيل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر مبالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله لا حق خيالو سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه غطلو ميا إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناخ أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو صاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عام جور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيدة الشيء يلشينا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخيل برسول جناخ بقوى يوح ويلح أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزن ولن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون ندخل خلو ليل شل نقدك نديح سهبل شل دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنه دنيا ناقية متينا تخوستا يل شي دوقة قيل ندول شوونه دنيا ناقية متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق دنيا نشطحن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنت
أسرزق أحتاحيا كان تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوك أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا كعباق دول وشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلواتي قاعدين ندولش دولشو من حي أمتك ولشتاق نجوه فلور دوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا كعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبو دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا تمي حرق بالي غايغن يا تمي حالغة ويتا ديل بالي غايغن يا تمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة ديا يا ربي صارخ انهي تنبيه توخ انهي تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن وش تجيشتي خديك الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالي حالغ واكن خل ولد ولش أي بيغمر حق ندوح لزل بالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وزخ الله لا لا حقيل سنتبو وصبرن لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن القيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوى سيح ملاسه تخوانا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسكتنا خن بقوى يوخوا أولو غيرتش ولنا أي حدنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو ساخية دين بلا حبيب محمد حيالشن خلاتا آرب أولش أدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشن خالش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو بيرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء اللي دللك سنة مسكتنا أخنا أرسلوا ولا مسكتنا أخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوه ويحكي نخل بولشنا أخن بقوى يوه يله أو اشتهر الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن ولد خندال يا ربي وزسيله خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك غير ديح يلش نو دوقده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوقه خير ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق دنيا نشوت خنكري ما دايته اشريت قنت ايه حاول كنا أسرزقت أحتاحيا كانت تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوك أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. انهيتم يا ولا وقد يخشور عن شوات هون. آمين باش هاي غير قايس بولشوق بسر بنا عن جوا فلو ولا حوزك اللي ولتندال. يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد ندول شو من حي امه تغول استغن جوا فلو الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قباق قايتني لحوق وجه اللي ولتندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا أحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت قضيه تمية حقيقية تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتعدل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا. يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كان صارنا احد اخذ انتدورش دورش خنق ان واش لقيشتي خدين الاندية. الهي يا ربي انغية تنبيح ولندال احلى دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوقة بقع وزخ الله ولندال. جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق اي حلزر مبالي خالغ واكن خل ولش اي بايغمر حق ندوح لزر مبالي بايبيا وذخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذخ الله ولندال. جال حقيقية سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحين القيتم لوح. يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلون انخي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخونا اي عطلو ميا انخي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوة يوخوا ولو غيرتش ولن اي دنيا النار قيمتنا حيخي ناخي دين باسع سارين دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي اوش عخي دين بلا حبيب محمد يلشن خلطة آرب ولش أتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد ويندين وشو مور ملتا ويتشن خالش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أش حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوة يلح يا ربي وزن ديلح شدين أبو جهل سنة دين دوخ يحكي نخيل بولش ناخن بقوة يوخ يلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وذخل ولد خندال يا ربي وذسيله خل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو آرخل ليل شو نقدك بيح سهبل شو دوقدك بيح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو دوقدك نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يال شو دوقا خير اندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حي عطوق خاصن دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتاحة حول كنا أشو رزق تحتاحية كانت تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دين تخبوخ أمالك ديال أخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا هندو عن نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقعدي خندول شدول من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي والتندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حال بالي غايغن يحسين قتمي حال غوي تعدل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ إن هي تنبيه توخ إن هي تنبيه خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إن وش نجيش كي خديق الاندية. إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك اي حلزر بالا يخالغ واكن خيل ولسولش اي بايغ حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حق خيالو سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح. يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مية ان خيتم يولن قالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو قيفتش ولناك اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او صاحية دين بلا حبيب محمد حيالشني خلاتا آرب اولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشني خالش اتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اتو حسيدو الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا شدين ابو جهل سنة دين دوح ويق يحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوخ يلا او اشتهر الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا بزغل والخندال يا ربي وزن سيلو خلا والخندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش ده هو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقيه متينا تخوته يال شو دوق قيل ندور شو وين الدنيا الناقيه متينا تولار ديح قيامة دينا اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق قنت ايها حاول كنا رزق احتاحية قنت خونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شايد ان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال.
يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز لشي صلوات لنا شن صلوات قاعدين دولش من حي أمة تقول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملاي وهذا وصل محمد يا قباق قايتني إيه لحوق وجه الله كندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قضيه تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحال غويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خنقين واش لقيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغي يتمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين مسر بناه دوقا بقا وجه الله ولندال دال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزل بالا يخالغ واكن غير ولتولش اي بايغمر حق ندوح لزل بالا بايبيا وجه الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وتكلم لا لا حقيل سنتبو وصبرن لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطونا يلني يرسلن القيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوت يحملاته تخونا يوصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسكتنا خن بقوى يوخوا أولو غيرتش ولنا أي حدنيا الناقية مستينا حيخ داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد حيالشن إخلاتا آرب أولش أتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشن إخالش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسكتنا أخنا أرسلوا ولا مسكتنا أخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوه ويحكي نخل بولشنا أخن بقوى يوه يله أو اشتهر الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن ولن خندال يا ربي وزسيله خلا ولن خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي يلش ندك بيح سهبل شن تودك بيح دقر شقيو دي خير شبالك لرديا يلش نو تودا نتدكنا دنيا الناقيه متنا تخوتا يلش دوقه خير ندول شوونه دنيا الناقيه متنا تولرديا قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق دنيا نشط خنكره ما دايته اشريت قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحيا جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شديت رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دوعا جوا فلوة لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز لشي صلوات لنا شن صلوات قاعدين دولش من حي أمة تقول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملاي وهذا وصل محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قضيه تمية
حقيقة من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميح واس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كان صارنا احد خزن سدوش دول خن ان وش لقيشكي خدين الاندية إلهي يا ربي انغية تنبيه ولنديل لزر دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولنديل جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندو لزر بالي بايبيا وزخ الله ولنديل سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وزخ الله جال حقيقية سنتبو وصبلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن انخي تمين خغيل اللي تمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخوانا اي عطلو ميا انخي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوة يوخوا اولو غيفتش ولن اي دنيا الناقية متينا حيخي ناخية دين باسع سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش عخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش أثبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوله هو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أتو حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا له مسكي جناخن بقوة يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوه يحكي نخيل بولس بولشناخين بقوة يوه يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وذي ولد خندال يا ربي وذي سيلو خيل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو نتخو آرخلو ليل شو نقدك بيح سهبول شو دوقدك بيح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو دوقدك نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوستا يال شو دوقا قير اندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنت أشو رزق نتإحتاحية كنت خونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول كنتخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دين نتخبوخ أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بالجوغ بسر بناه دعاء نجوه فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقعد دولش من حي أمتك والستقن جوف لردوال جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميح واس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كان صارنا احد خزن سدوش دول
خنقين واشتا جيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالق واقن خل ولسولش أي بيغمر حق دعاء لزر بالا بيبيا وزخ الله ولد سل لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد قال حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن هي تمين نك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا إن هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا أولو قيستش ولن ناخ اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اتو حنسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل لبولس بولشناخين بقوى يوخ ويلح او اختخن الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزي خيل ولد خندال يا ربي وزي سيلو خيل ولد خندال خو غيالي شو الغيالي مسكي شو المسكي حنغيالي زعت ليش دهو ندخل ارخلو ليال شو نقدك نديح سهبول شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو دوقده نتذكنا دنيا انا قيمة دينا تخوتا يال شي دوقة قيل اندول شوونه دنيا انا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حياة عطوة خاصة دول رزق الدنيا نشوط خين كريم ماذا ايتاح اسو رزق نتاحة حول كنت اسو رزق نتاحية كنت خونا كاملوح اي عطونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولون خونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انا كان قيمة دين نتخبوخ امالك يا الاخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه دو عن نجوه فلوة لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلواتي قاعديخ ندولش دولشو من حي امتي غولش تاقن جوفلو الدوال جبرائيل ملاي وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قيل هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءة اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خنقين واش لقيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي خالغ واقن خيل ولسولش اي بيغمر حق دعاء لزر بالا بيبيا
وذخل والله ده سلام از نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناخ مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذخل والله لا لا حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخونا ايوصلوا ميئة إن خيتم يا ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا أولو غيفتش ولن أي حدنيا الناقية مستينا حيخ داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخ أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش أدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخن بقوى يله يا ربي وزن داله شدين أبو جهل سنة دين دوه ويحكي نخل بولس جناخن بقوى يوه يله أو اشتهر الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزخل بولس داله يا ربي وزيسيلو خلا ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخلوا لي نقدك نديح صاحب ولا توقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يل شنو ودودا نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يل شي دوقه خير ندور شوونه دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خنكره ما دايته اشريت قناه ايه حاول كنا أسريت قد أحتاحيا قد تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندل شتل من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه حوق وجه الله خندل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدل السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتم يحر بالي غايغن يحسين قتم حالغة بيتا ديل بالي غايغن يحسين قتم يحواس والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدورش دورش خنق إن واش تجيش خديق الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلا شيء عسار جبال بلي له زام قانح يرك أي حلزر بالك حالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر بالك بايبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر لا لا حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني
تغيل اللي تمسك لي حاجة دائما أي حي اللي نشعيته تخوة سيح ملاسة تخوة إيه أصلو مية إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيستش ولنا أي دنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا النار قيمتنا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف أولش أتبت باخ ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيد أولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوة يله يا ربي وزنداله سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برس ناخن بقوة يوخ يله أو تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا خلا ولد خندال يا ربي وزسيله خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو نتخ ارخل لي نقدك بيح سهبل توقدك بيح دقر شو خيو ديح خير شبالك غير ديح قال شنو توضح نتذكر الدنيا نا قيمة دينا تخوتها قال شي دوقه خير ندور شوونه الدنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيمة دينا اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا ايتاح اشو رزق نتاحها حول كنا اشو رزق احيا كانت تخونه كامل واح اي حتخونه دل رزق شيطان داقه دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونه حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نشين صلوات قاعد يخندل شتلشو من حي امتي غول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد تندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتم يحر بالي غايغن يحسين قتم حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسين قتم يحواش والدرجة ملك يحلق واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد خزن سدوش دولت خلق إن وش لقيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهل لزر لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولتندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق دعا لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيطا مارخ قابا نتقى شيطا بسر بناغت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزكي قال حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه اصلو مية إن خيتم يولندالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيستش ولناك أي دنيا نا قيمة دينا حيخي داخية دينا باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا نا قيمة دينا أي حيخي أو صحية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف أولش
عتبة باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتسوني خالش أش عبد الله بوا بير خيران عام جور لزنا حوله هو هوير زما قال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء اللي ندلل سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكي نخيل بولش جناخ بقوى يوخ يله أو اشتهر الدنيا إنها كان قيمة دين حين قريح يحار شو هو التبينة وزن ولن ديله يا ربي وزن سيلو خيل ولن خندال غيال شو الغيال المسك حغيال زعت ليش دحو نتخ ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا الناقيمة تينا تخوستا قال شي دوقه خير ندور شو وين دنيا الناقيمة تينا تولر ديح قيامة تينا اي عطوق خاص ندور رزق دنيا شو تخن كريم هذا ايتا اشو رزق نت ايها حاول كنا أسرزقت أحيا جنت خونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا هندو عن نجوة فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داخ كنت قيل هي تميه حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن وش لقيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين مسل بناه دقا بقا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزل بالي خالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندوح لزل بالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر لا لا حقيل سنتبو وصلنا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شحيتا تخوت سيح ملاسا تخونا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولا وغيفتش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب ولش عتبة باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بير خيران عام جور لزنا حوله هو هوير زما قال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء اللي ندلل سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكي نخل بولش بولشناخ بقوى يوخ يله
أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شو هو التبيين أبدا خلي ولد خندال يا ربي وزيسيلو خلي ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخو أرخلوا لي شو نتك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتها يل شو دوقة قيل ندور شو ونه دنيا نا قيمة دينا تخلرديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط هنكره ما ده يتاح أشو رزق أنت إيه حاول كنا أشو رزق أنت إحتاحية كنت خونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء أن ده قد وقتيت على رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاجة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دين تخبوه أمالك جال هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بالجوغ بسر بنا عن جوه فلوة لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا كعباق دول واش دير واش شي صلوات لنا شي صلوات قاعد ندور شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا كعباق قايتني ايه لحوق وجه الله خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خن إن وش تجيش خديق الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء عصار جبال بلي لح زام قاني حيرك أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر يا لحقيل سنتبوش والمبال اللي صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيستش ولنا أي دنيا النا قيمة دينا حيخي داخية دينا باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا النا قيمة دينا أي حيخي أوش داخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد أولش يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يلح يا ربي وزن ديلح سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برس جناخ بقوى يوح يلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شو هو التبيين أبدا خلا ولد خندال يا ربي وزيسيلو خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخلوا لي شو نتك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو دوقده نتذكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتها يل شو دوقة خير ندور شو ونه دنيا نا قيمة دينا تخلرديح
قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشريت قنت إيها حول كنت أشريت قنت أحيا قنت خونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بالجوغ بسر بنا دعاء نجوه فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمتك والستقن جوف لردوال جبرائيل ملاي وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم قال أحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية قال حقي هي تم كمارش وسوياق اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التمي بالي غايغن يحسنق التمي حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسنق التمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد خزن سدوش دول خلق إن وش نجيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين مسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق دعا لزر مبالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بصر بناغت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ لا حقيل سنتبو وصبرن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيرتش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخ داخية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخ أو صاحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باخ ولش بسر من دين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيدة الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكي نخل بولس جناخن بقوى يوخ ويلح أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزخل بولس خندال يا ربي وزسيلو خلا ولن خندال غيال تشول غيال مسك تشول مسك غيال زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نو دوقده نتدكن دنيا الناقيه متنا تخوتا يلش دوق خير ندول شوونه دنيا الناقيه متنا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح اشريت قنت ايها حول كنا أشريت قد أحتاحية قنت خونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون خونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قد عليه
الحمد لله ديل حونا خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بنا هندو عن نجوه فلوه لحوزك اللي ورسندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندل شلون شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وصل محمد يا قعباق قايتني ايه حوق وجه اللي ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داخ كنت قيم هي تميه ال حقيقيه من كمارش وسوي يا اخي اشتمسكن قراءه اي حقوب دي ميل قايكون مسار روحانيه اميل داقو تبيه سنخ مخابيه سنخ ساغاديه بالي غايغن يا سنغت ميحر بالي غايغن يا سنغت محال غوي تعدل بالي غايغن يا سنغت ميحوات والدرجه ملك يحلق واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عباده يا ربي صارخ إن هي تنبيه توخ إن هي تنبيه خان صار من إحدى خزن تدور صور خن إن وش لقيش كي خديق الاندية. إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين مسل بناه دقا بقا وزخ الله ولد خندال دال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وذك اللي والله ده سلام از نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناخ مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذك اللي والله لا لا حقير سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هيك اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شحيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخوا أولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش أدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخل برسول جناخن بقوى يوح يله أو اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن ولد خندال يا ربي وزسيله خل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخل اللي شو ندك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يل شو دوقه قيل ندور شو وين دنيا الناقيه متينا تلرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خنكره ما دايته اشو رزق نتيحه حول كنا أسريت قد أحيا جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء إن دا قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاجة القيتم دائما لوه توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا إنها كان قيمة إن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. انهيتم يا والله وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير اللي قايش بالجوغ بسر بنا دو عن جوا فلو ولا حوزك اللي والله يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات لنا شي صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغن جوا فلو الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا قباق قايتني لحوق وجه اللي والله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت قضيه تمية حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغا ويتعدل بالي غايغن يسنغ التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه تخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خنق ان واشتقيش كي توديق الاندية الهي يا ربي انغية تنبيه ولندال احلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء عصار جبال بلي له زام قاني حيرك اي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندو حلزر بالي بايبيا وذخل والله سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذخل والله يا لحقيل سنتبوش والمبال اللي صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلون ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة يحملا تخوة ايغطلو ميئة إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوة يوخوا ولو غيستش ولنا أي دنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتا دنيا النار قيمتنا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش أتبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد أرشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخ بقوة يله يا ربي وزنداله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برسول جناخ بقوة يوح يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبعينا وزخلا ولد يا ربي وزسيله خلا ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخل لي نقدك بيح سهبل توقدك بيح دقر شو خيو دي خير شبالك لرديا يل شنو توقده نتذكنا دنيا الناقيمه تنا تخوتا قال شي دوق خير ندور شوونه دنيا الناقيمه تنا تولرديا قيامه دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشط خنكره ما دايته اشريت قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحيا كان تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء إن ذا قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوك أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير قايش بالجوغ بسر بناه عن جوا فلو ولا حوزخ الله
يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخن دولش من حي أمتي غولستغن جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه حوق وجه الله ولد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم قال أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت ميحر بالي غايغن يا سنغت محالغة ويتعدل بالي غايغن يا سنغت محواش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد خزن تدورش خن إن وش نجيش كي خدين الاندية إلهي يا ربي انغية تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش اي بيغمر حق دعاء لزر بالا بيبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد قال حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخي بقوة يوخوا اولو غيفتش ولنا اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او صاحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اتو حسيدو لشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوة يلح يا ربي وزن ديلا سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويق يحكي نخيل لبولس بولشناخن بقوة يوخ ويلح او اشتغل الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزن لبولس خندال يا ربي وزن سيلو خيل لبولس خندال غيال تشول غيال مسك حغيال زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي نقدك نديح سهبل دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوتا يلش دوقة قيل اندول شوونه دنيا الناقية متينا تلارديح قيامة دينا اي عطوة خاص اندول رزق دنيا نشطحن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتقيحة حول كنا أسرزق تحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولوا تخونا حاق القيتم دائما لوا توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوشي غير لقايش بولشوخ بسر بناه دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخن دولش من حي أمتي غولستغن جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم قال أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه هي تمية
حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت ميحر بالي غايغن يسنغت محالغة ويتعدل بالي غايغن يسنغت ميحواش والدرجة ملك يحلق واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدور خن ان وشتقيش كي خديق الاندية الهي يا ربي انغية تنبيه ولندال احلى زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي خالغ واكن خل ولتولش اي بايغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سن لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حقيقة سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان هي تمين تخيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مية ان هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا اولو غيستش ولن اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر لزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دندو هو يحكي نخل بولس بولشناخن بقوى يوخو يلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال خو غيال تشول غيال مسك حغيال زعت ليش دحونا تخو ارخلو ليال شو نتلك نديح سهبول شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شبالك لار ديح يال شنو دوقده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يال شي دوقة قيل اندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تخلار ديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خنكري ماذا يتاح أشو رزق نتاحها حول كنا أشو رزق تحتاحية كانت تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز واش صلوات اللي نتشين صلوات قاعد ندول شو من حي امه تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاي وهذا وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريده كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت محر بالي غايغن يسنغت محالغة ويتعدل بالي غايغن يسنغت محواش والدرجة ملك يحلق واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إن هي تنبيه توخ إن هي تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدور
خنق واشتقيش كي خديت الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقع وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزر بالي خالق واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح حلزر بالي بيبيا وزخل ولد سلامز نتقى شيء مار خابا نتقى شيء بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخل ولد قال حقيل سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلون ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي اصلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا ولو غيفتش ولنا اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش اتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برس ناخن بقوى يوخ يلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا بس خلا ولد خندال يا ربي وزسيله خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دوح ونتخ ارخل لي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شبالك غير ديح قال شنو توضح نتذكر الدنيا نا قيمة دينا تخوتها قال شي دوخ خير ندور شوونه الدنيا نا قيمة دينا تولار ديح قيامة دين حياة عطوة خاتم دولار رزق الدنيا نشوط خان كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنت أشو رزق نتإحيا قنت خونا كاملوح أي حطونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول وطونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا ناقان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوز خلوة والخندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمتك والستغن جوف لردوال جبرائيل الملايك وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله والخندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغت تميح بالي غايغن يحسنغت تميح حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسنغت تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد خزن سدوش دول خن إن واش نجيش كي خديت الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقع وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزر بالي خالق واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخل ولدال سلامز نتقى شيتا مار خابا نتقى شيتا
بصر بناخت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وتقول لا حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة يحملا تخوانا ايه وصلوا مياه إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا أولو غيرتش ولنا أي دنيا النار قيمتنا حيخ داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا النار قيمتنا أي حيخ أو صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيدو الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوخ يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا خلا ولن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيال تشول غيال مسك حغيال زعت ليش دحو نتخ ارخل اللي تشنق ديك بيح سهبل تشن دوق ديك بيح دغر شقيو دي خير شباله لر دي يال شنو دوده نتدكن دنيا الناقيمه تنا تخوتا قال شي دوق خير ندور شوونه دنيا الناقيمه تنا تولر دي قيامه تنا اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشط كريم هذا ايتا اشريت قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحتاحيا قد تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولوا تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بناه دوعا نجوه فلوه لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد ندولش شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه ال حقيقية من كمارس وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قايكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحال غويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدورش دول خن إن وش لقيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعاني بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر مبالي خالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر مبالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وتقول قال حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخونا ايه وصلوا مية
إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وأولو غيرتش ولنا أي دنيا النار قيمتنا حيخ داخية دين باس عسارين دكتو إيمان دوتا دنيا النار قيمتنا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب أولش أتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد أولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخل بولش بولشناخن بقوى يوح ويلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمتنا حين قريح يحار شوه التبيلة وزخل ولد خندال يا ربي وزسيله خل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخل لي شو ندك بيح سهبل شو تودك بيح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو تودا نتدكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا يل شو دوق خير ندور شو دنيا نا قيمتنا تلرديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خنكرة ماذا يتاح أسريت قناة إيها حول كنا أسريت قناة إحتاحية قناة تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا كعباق دول واش ديرز واش صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندل شتول من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا كعباق قايتني ايه لحوق وجه الولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقة من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يسنغ التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خلق إن واشتقيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيرك أي حلزر مبالا خالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقها شيتا مارخ قابا نتقها شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر لا لا خير سنتبوس ولمبالا لين صابر لوح خيرنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وأولو غيرتش ولنا أي دنيا نا قيمتنا حيخ داخية دين باس عسارين دكتو إيمان دوتا دنيا نا قيمتنا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب أولش أتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا
أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أسو حسيد أرشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوه يحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوه يلا أو تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا بس خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخ أرخل ليال شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو توقده نتذكر الدنيا الناقية متينا تخوتها قال شو دوقة خير ندور شو الدنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا يتاح أشريت قناة إيها حول كنا أشريت قد أحيا كنت خونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير وش صلوات اللي نشين صلوات قاعدين ندور شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت تطير هي تميه ال حقيقة من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون كمسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغت تميح بالي غايغن يحسنغت تميح حالغا ويتعدل بالي غايغن يحسنغت تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد خزن سدوش دول خن إن وش نجيش كي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهل دل لزل ولاسنا لزل وتعاني بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزل بالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزل بالا بيبيا وزخ الله ولندال سل لامز نتقى شيطا مارخ قابا نتقى شيطا بسر بناغت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزن قال حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلن إن خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناك أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيدر شيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ يحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوخ يلا أو تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا بس خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال
غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ آرخل الليل شو نقدك بيح سهبل شو دوقدك بيح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو دوقده نتذكر دنيا الناقية متينا تخوستا يل شو دوق خير ندور شو وين دنيا الناقية متينا تلر ديح قيامة دين حياة حتوقع خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا أيتها أشو رزق نت إيه حاول كنا أشو رزق أحتاجي كنت خونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء إن ده قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاول خونا حياة القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تهنوا الدنيا ناقان قيمة دين تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دوعا نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعدين ندور شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحال غويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خن إن وش لجيشتي توديك الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وجه الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالي خالغ واكن غير ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزل بالي بايبيا وجه الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخذ مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وتكلم لا لا حقيل سنتبو فلمبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شهيتا تخوت يحملا تخوانا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسكتنا خن بقوى يوخوا أولو غيرتش ولنا أي حدنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد ويندين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسكتنا أخنا أرسلوا ولا مسكتنا أخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوه يحكي نخل بولس بولشنا أخن بقوى يوه يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن خل يا ربي وزسيل خل ولن خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون آرخل اللي شو نقدك بيح سهبل شو دوقدك بيح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو دوده نتذكر دنيا الناقية متينا تخوستا يل شو دوق خير ندور شو وين دنيا الناقية متينا تلر ديح قيامة دين حي حتوقع خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا أيتها أشو رزق نتإيحا حول كنا
أسرزقت أحيا جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوا توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تنيا ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير قايس بولشوك بصر بنا عن جوا فلوه لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز واش شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغنى جوا فلو جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولتندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داشون حوق دي خليدا كنت قيل هي تمية حقي هي تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون كمسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغ ويتا ديل بالي غايغن يسنغ التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إن هي تنبيه توخ إن هي تنبيه كان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إن وش تجيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وتعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء عصار جبال بلي لح زام قاني حيرك أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر بالي بايبيا وذخل والله سلامة نتقى شيء مارخ قابا نتقى شيء بصر بناخذ مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر اللوح وذخل يا لحقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلون ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مية إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناك أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش عدبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أتو حسيد أولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برسول جناخ بقوى يوخ يله أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة بس خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو توقدك نتذكر الدنيا الناقيه متينا تخوتها قال شي دوقه قيل ندور شو الدنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشريت قنت ايها حول كنت أسريت قد أحيا جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولجوك بسر بنا دعاء نجوه فلوة لحوزك اللي والتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولشو من حي أمتك والستاقن جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي والتندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداك كنت قطيه هي تمية ايه حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغة تميح بالي غايغن يا سنغة تميح حالغة ويتعدل بالي غايغن يا سنغة تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد خزن سدوش دول خن إن وش لقيشتي خدين الاندية. إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال. جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزل بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيطا مارخ قابا نتقى شيطا بسر بناغت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزقل قال حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح. يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن إن خيتم ينق خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه غزلو مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيرتش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيدر شيء يلشنا دللك سنة مسكي تناخنا أرسل ولا مسكي تناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل بولس تناخن بقوى يوخ يلا أو اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل وزن ولن خندال يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال غيال تشول غيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي نقدك بيح سهبل تودك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلشن ودوده نتدكن دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوقه خير ندور شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق دنيا نشطحن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتاحها حول كنا أسريت قد أحتاحية قد تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح. توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات شون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوا فلوه لحوزك اللي ورسندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي ولستغن جوف الدعاء جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولستغن. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قيريه تميه ال حقيقيه من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوب دي ميل قايكون مسار روحانيه اميل داقو تبيه سنخ مخابيه سنخ ساغاديه بالي غايغن يا سنغت تمي بالي غايغن يا سنغت تمي حلقه بتاعدل بالي غايغن يا سنغت تمي حواس والدرجه ملك حلقه واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عباده يا ربي صارخ انهي تنبيه توخ انهي تنبيه كان صارنا احد اخذ تدور خن ان واش لقيش كي توديق الانديه الهي يا ربي انهي تنبيه ولندل اهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وتعاني مسر بناه دقه بقى وجه الله ولد خندل جال حقيقيه كمارش وسوياك زام قانح يا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالك حلقه واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندو لزر بالا بيبيه وجه الله ولد سلامز نتقا شيتا مار خاب نتقا شيتا مسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وجه الله لا لا حقيقة سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلي يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلي نشعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه ان خيتم يولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا اولو غيفتش ولنا اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دينا باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مو بيرخ خيران عامجر لزنا حوالح وهو يرزم مجال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلك سنه مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوا يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنه دندو هو يحكي نخل بولس بولشناخن بقوا يوخو يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمه دنا حين قرح يحار شو التبيله وزن ولد خندال يا ربي وزسيل خل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ ارخل لي نقدك بيح سهبل شن توقدك بيح دقر شقيو دي خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا نا قيمه دنا تخوتا يلش دوخ خير ندور شوونه دنيا نا قيمه دنا تلرديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خنكري ما دا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق تحتاحيا كانت تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايدا نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات شون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بناه دعاء نجوح فلوه لحوزك اللي ولد
يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل دول من حي امتي غول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا قباق قايتني ايه حوق وجه الله خندل. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه ال حقيقه تم كمارش وسوي اخي مسكين قراءات اي حقوبدي ميل قيكون مسار روحانيه اميل داقو شبيه سنخ مخابيه سنخ ساغاديه بالي غايغن يا سنغت تمي بالي غايغن يا سنغت تمي حلقه بتاعدل بالي غايغن يا سنغت تمي واش ودرجه ملكي حلقه وسنخ صارنا مسارنا عمل عباده فيها. يا ربي صارخ انغيه تنبيه تخ انغيه تنبيه خان صارنا احد خزن سدور خن ان واش تجيش كي خدين الانديه الهي يا ربي انغيه تنبيه ولندل اهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعين بشر بناه دوك بقع وجه الله ولد خندل جال حقيقيه مكماش وسوياك يا زام قاني حيل شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حير اي حلزر بالا خالق واكن خل ولسولش اي باي غمر حق ندو حلزر بالا بيبيا وجه الله ولد سلامز نتقا شيتا مار خابا نتقا شيتا بشر بناه مجلس يهوت وانسون دي انا ما بشر لوح وجه الله يا لحقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيستش ولنا اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو يرزم مجال دوحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حنسيد اولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برسول شناخين بقوى يوخ ويلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة بس خلا ولد خندال يا ربي وزيسيلو خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعف ليش دهو ندخل ارخل لي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح قال شنو توضح نتذكر الدنيا نا قيمة دينا تخوتها قال شي دوقة قيل ندور شو الدنيا نا قيمة دينا تخلار ديح قيامة دين حياة حتوقع خاصة دولار رزق الدنيا نشوط خين كريم ماذا يتاح أسو رزق نتإيحا حول كنا أسو رزق نتإحتاحية كانت تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هيغيل قايش بالجوغ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال. يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي غول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه
حقيقة من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحالغ ويتعدل بالي غايغن يسنغت تميحواش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إنوش لقيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندل أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخي ولد خندل جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واقن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخي ولد يلسل لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخي ولد قال حقيقة سنتبو وصبرن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلن إن هي تمين نق خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه غطلو ميئة إن هي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا أولو غيرتش ولن ناخ اي دنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي او شاخية دين بلا حبيب محمد يلشن خلطة آرب ولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشن خالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي شناخنا ارسلوا ولا مسكي شناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلا سدين ابو جهل سنة دين وهو يحكي نخيل بولش ناخن بقوى يوهو يلح او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل وزي خيل ولد خندال يا ربي وزي سيلو خيل ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخو ارخلو ليل شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو ودوده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يل شو دوقة خير اندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حياة عطوة خاصة دول رزق الدنيا نشطحن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتاحة حول كنا اشو رزق تحتاحية كانت تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شايدة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ امالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دوعا نجوه فلوه لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندول شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاي وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحوق دي خلي داح كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءة اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحالغ ويتعدل بالي غايغن يسنغت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إن هي تنبيه توخ إن هي تنبيه خان صارنا إحدى خزن سدوش دول
خنق واشتا جيشتي خدايا قلندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أحلى زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالق واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالي بايبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وزخ الله ولد قال حقيل سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي اصلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا اولو غيستش ولنا اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله وهو يرزم مجال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دندو هو يحكي نخل بولس بولشناخن بقوى يوخو يلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال خو غيالي شو الغيالي مسك شو المسك حغيالي زعت ليش دهو نتخو ارخلو ليال شو نقدك ديح سهبول شو دوقدك ديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو دوقده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يال شو دوقا قيالي ندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خنكري ماذا يتاح أشو رزق نتإحا حول كنا أشو رزق تحتحيا كنت هوانا كاملوح أي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول كنت هوانا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا أخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه عن جوف لولا لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز واش صلوات اللي نشين صلوات قاعد يخندل شتول من حي امه تغول استغن جوف للدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه حوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغوي تعديل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ سدوش دول خنق واشتا جيشتي خدايا قلندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أحلى زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر مبالي خالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندوح حلزر مبالي بايبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا
بصر بناخت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وتكلم لا حق خيال سندموس ولنبال لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوة يحملا تخوة ايغطلو ميئة ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخوا ولو غيستش ولناك اي دنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسع ساري دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتش حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا بولش بقوى يوخ يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزن ولن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيل مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل لي نقدك نديح سهبل توقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك غير ديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا يلشي دوقه خير ندول شوونه دنيا نا قيمتنا تولر ديح قيمتنا اي عطوق خاص ندول رزق دنيا نشط خنكري ماذا ايتاح اشريت قنت ايها حول كنا أسريت قد أحيا جنت خونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شديت عرزق بقى حرشنا وحاولون خونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوك أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل خونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بالجوغ بسر بنا دعاء نجوة فلوة لحوزك الله والتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمتك والستاق نجوف لردوال جبرائيل ملاي وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتغمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنقت تميحر بالي غايغن يحسنقت تمحالغة بيتعدل بالي غايغن يحسنقت تميحواش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إنوش نجيشتي خدين الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين مسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق اي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولسولش اي بيغمر حق اندوح لزر مبالا بيبيا وزخ الله ولندال سن لامز نتقى شيطا مارخ قابا نتقى شيطا بصر بناخت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ لا حق خيال سندموس ولنبال لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوة يحملا تخونا ايغطلو ميئة
إن خياتم يا ولن دالك مسك جناخين بقوا يوخوا ولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخ داخية دين بات عشان دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخ أو صاحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عطبت باف ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكي خلا برسول جناخن بقوى يوخ يله أو تخن الدنيا نا كان قيمة لنا حين قريح يحار شوه التبيين وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال تشول غيال مسك تشول مسك غيال زعت ليش دهو نتخ أرخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نوا دوقده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوستا يلش دوقة قير ندور شوونه دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دين حياة حطوق خاص ندور رزق دنيا نشطحن كريم هذا ايتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أسريت قد أحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دو عن نجوح فلوة لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتير وشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولشو من حي أمتك ولستغن جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداك كنتخو قيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقا واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انخية تنبيح توخ انخية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خن إن واشتجيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أحلى زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر لا لا حقيل سنتبو وصلنا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلي يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلي نشعيتا تخوس يحملا تخونا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخين بقوا يوخوا ولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخ داخية دين بات عشان دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخ أو صاحية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش عطبت باف ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا
أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أشو حنسيد الشيء الشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزنديلا شدين أبو جهل سنة دين دوه يحكي نخل بولس بولشناخن بقوى يوه يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهون تخو ارخلوا لي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو توقده نتذكر دنيا نا قيمة دينا تخوتها يال شو دوقه خير ندور شو هو دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيمة دينا هاي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتاحها حول كنا أشو رزق نتاحها جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دينا تخبوه أمالك يا الأخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير اللي قايس بولشوك بسر بنا دعاء نجوا فلوة لحوزك اللي ونتندال يا حبيب محمد يا كعبك دول واشتيرز لشي صلوات اللي نشين صلوات قاعدين ندول شو من حي امتك ولستغن جوف الدعاء جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا كعبك قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقة من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغوي تعدل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ سدور خلق إن واشتقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي قرغية تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال يا لحقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يا شيء عصار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بايغ مرحق وندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقها شيطا مارخ قابا نتقها شيطا بسر بناخذ مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما قشر اللوح وذكر لا لحق خيال سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق الخيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه غطلو ميئة إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناك أي دنيا النا قيمة دينا حيخي داخية دينا باسع ساري دكتو إيمان دوتا دنيا النا قيمة دينا أي حيخي أو داخية دينا بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر من دينا وشو محمد وين دينا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حنسيد الشيء الشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يلا يا ربي وزنديلا شدين أبو جهل سنة دين دوح يحكي نخل بولس جناخ بقوى يوخ يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال
غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ خلو ليل شل نقدك ديح سهبل شل دوقدك ديح دقر شل قيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا الناقيمة تينا تخوستا يل شي دوقة قيل دول شوونه دنيا الناقيمة تينا تولر ديح قيامة تينا اي عطوق خاص دول رزق دنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتايها حول كنا اشو رزق احتاحيا كانت تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شايطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا ناقان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوخ بسر بنا دعاء نجوه فلوه لحوزك الله والتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير وش صلوات اللي نتشين صلوات قاعد ندولش دولش من حي امتي ولش تاغن جوف الدعاء جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولا تندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت قطيه هي تميه ال حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنقت تميحر بالي غايغن يسنقت تمحالغة بيتعدل بالي غايغن يسنقت تميحواش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن وش نجيش كيف خدين الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين مصر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال دال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سن لامز نتقى شيطا مارخ قابا نتقى شيطا بصر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ لا حقيل سنتبو وصبرنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلن إن خيتم نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيدة الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوة يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكينا خلا برسول جناخن بقوة يوخ يلا أفتحنا دنيا ناقان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا بذل ولن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ خلو ليل شو نقدك ديح سهبل شو دوقدك ديح دقر شو قيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوستا يل شي دوقة قيل دول شوونه دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دين اي عطوق خاص دول رزق دنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتايها حول كنا
رزق تحتاج أن تكون كاملوا أي حتكون دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول حاقل دائما لوح. توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله. تهن وقت دنيا كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدله الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير قايش بالجوق بصر بنا هندو عن جوا فلو ولا حوزك اللي ورسندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتير وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعدين ندول شو من حي أمتي ولستغن جوا فلو الدوال جبرائيل ملاك وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني إيه لحوق وجه اللي ورسندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داسون حوق دي خريدا كنت قيهية تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميح واش والدرجة ملكي حلقا واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انهي تنبيه توخ انهي تنبيه كان صارنا احد خزن سدوش دول خن إن وش لجيشتي توديك الاندية. إلهي يا ربي انهي تنبيه ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي خالغ واكن خل ولش اي بايغمر حق ندو لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وزخ الله قال حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتوانا يلني يرسلن ان هي تمين تغيل اللي تمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخو سيح ملاسه تخونا اي وصلوا ميه ان هي تمين ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ ولو غيرتش ولنا اي دنيا الناقيه متينا حيخ داهيه دين با صارين دك ايمان دوتا دنيا الناقيه متينا اي حيخ او صاحيه دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله بو بير خيران عامجر لزن حوله هو يرزم مجال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشن دلل سنه مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزندله سدين ابو جهل سنه دندو هو يحكي نخل بولش بولشناخن بقوى يوخو يلا او تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قرقح يحار شوه التبينة وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال خو غيالي شو الغيالي مسك شو المسك حغيالي زعت ليش دهو نتخو ارخلو ليال شو نقدك نديح سهبول شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو دوقده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يال شو دوقا قيل ندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح اش رزق نتاح حول كنا اش رزق تحتاج ان تكون كامل اي حتكون دل رزق شيء النداقه دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تكون حاق القيتم دائما لوح. توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله. تهن وقت دنيا كان قيمة دين تخبوه امالك يا هو قدله الحمد لله ديل هو خاصة به.
بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير اللي قايس بولشوك بصر بنا دعاء نجوا فلوه لحوزك اللي ولتندال. يا حبيب محمد يا قابق دول واش ديرز وش صلوات اللي شن صلوات قاعد ندولش من حي امتي ولش تاغن جوف الدعاء جبرائيل ملاك وحد وصل محمد يا قابق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولتندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قطير هي تمية قال حقير هي تم كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقابل دي ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغة بيتعدل بالي غايغن يحسنق التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ إنغية تنبيه تخ إنغية تنبيه خان صار من إحدى خزن سدوش دول خن إن وش تجيشتي خدين الإندية. إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولتخندال. جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء عصار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزر مبالا خالغ واقن خل ولسولش أي بايغ مرحق ندوح لزر مبالا بايبيا وذخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوتون سنديغنا ما قشر اللوح وذخ الله قال حق خيال سندموش ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح. يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن هي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا إن هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولن ناخ اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تعارب ولش عدبت باف ولش بسر بندنا وشو محمد ويندنا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مقال دوحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حسيد ولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزندالح شدينح ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل برسول شناخن بقوى يوخ ويلح او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وذخل ولد خندال يا ربي وذسيله خل ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شبالك غير ديح يلشن ودوده نتدكنه دنيا نا قيمة دينا تخوته يلشي دوقة قيل اندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولار ديح قيامة دين حياة عطوة خاتم دول رزق الدنيا نشوط خين كريم هذا ايتاح اسو رزق نتقيها حول كنت اسو رزق نتقيها كنت تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ امالك يا الاخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللون. يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي غول استغنى جوف الدعاء جبرائيل ملايك وهاد وصل محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللون خندل. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قيل هي تميه ال حقيقة من كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتم يحر بالي غايغن يحسين قتم حالغة بيتعدل بالي غايغن يحسين قتم يحواش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إن واش نجيش كي خديق الاندية. إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعاني بسر بناه دوك بكا وجه الله ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالا بايبيا وجه الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وجه الله ولد قال حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحائق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن إن خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن خيتم يولن قالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيستش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو ويرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسل ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوخ يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك غير ديح يلش نو دوقده نتدكن دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوقه خير ندور شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي حتوق خاص ندور رزق الدنيا نشط كريم هذا ايتاح اشريت قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك جيل أخ هو قد عليه الحمد لله جيل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي ولد
يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندول شو من حي أمتي والستجن جوف للدوال جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا قباق قايتني لحوق وجه الله الخندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت قيهية تمية حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كان صارنا احد خلن سدوش دول خن إن وش لجيشتي توديك الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي عتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالي خالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزل بالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وتكلم لا لا حقيل سنتبو فلمبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوس يحملاسه تخونا اي وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وأولى وغيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخ داخية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين وهو يحكي نخل بولس جناخ بقوى يوهو يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن ولن خندال يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخل اللي شو نقدك بيح سهبل شو توقدك بيح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو توقده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يل شو دوق خير ندور شو وين دنيا الناقيه متينا تلرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا شو تنكره ما دا يتاح اشو رزق نتاح حول كنا أسريز قد أحيا جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداء قد واشتيت على رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هذا القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوه أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دعاء نجوه فلوه لحوزك اللي ونتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندول شو من حي أمتي والستجن جوف للدوال جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا قباق قايتني لحوق وجه الله ولندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت قيهية تمية
حقيقة مكمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغ ويتعدل بالي غايغن يسنغت تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح خان صارنا احد خزن سدوش دول خن ان وشتقيش كي خدين الاندية الهي يا ربي انغية تنبيح ولندال اهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولتخندال قال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك اي حلزر مبالا خالغ واكن خل ولسولش اي بايغ مرا حق ندو حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حقيقة سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن قالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو قيفتش ولنا اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسع ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مقال دوحو ونال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حنسيد ولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدينح ابو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برسول شناخن بقوى يوخ ويلا او اشتغل الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزي خلا ولد خندال يا ربي وزي سيلو خلا ولد خندال غيالي شو الغيالي مسك حغيالي زعت ليش دحو ونتخو ارخلو ليالي شو نقدك نديح سهبول شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خيالي شو بالك غير ديح يال شنو دوقدح نتذكنا دنيا انا قيمة دينا تخوستا يال شي دوقا قيالي ندول شوونه دنيا انا قيمة دينا تخلار ديح قيامة دين حياة عطوة خاصة دول رزق الدنيا نشوط خين كريم هذا ايتاح اسو رزق نتاحة حول كنت اسو رزق نتاحية كنت خونا كاملوح اي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولنا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انا كان قيمة دين تخبوخ امالك يا الاخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعدين ندولش دولشو من حي أمة تغول استغنى جوف للدعاء جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطير هي تمية آل حقيقية مكمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغ ويتعدل بالي غايغن يسنغت تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح خان صارنا احد خزن سدوش دول
خنقين وش تجيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا خالق واكن خل ولد أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد قال حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن خيتم نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا إن خيتم ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولن أي دنيا الناقية متينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش عطبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو ويرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي خلي بولس جناخن بقوى يوخ يله أو افتخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن خلي بولس خندال يا ربي وزن سيلو خلي بولس خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي يلش نقدك بيح سهبل شن دوقدك بيح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نو دوقده نتدكن دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوق خير دول شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دول رزق دنيا نشطحن كريم هذا ايتاح اشريت قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شديت رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير قايش بولشوخ بسر بناه دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقعديخ ندولش دولش من حي أمتي غولش تاقن جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداك نتقيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واتور درجة ملكي حلقة واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خنقين وش لقيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا خالق واكن خل ولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا
بصر بناخت مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشل لوح وذكر لا لا خيال سنتبوس بالمبال لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين الخيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلي يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلي نشعيته تخوت يحملا تخونا اي وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وأولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عطبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوه يحكينا خلى بولس جناخ بقوى يوه يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيله وزن ولد خندال يا ربي وزن سيله خلى ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يل شي دوقه خير ندور شو وين دنيا الناقيه متينا تلرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خنكري ما دايته اش رزق نتيحها حول كنا أسرز قد أحيا جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداء قد واشتيت على رزق بقى حرسنا وحاولون تخونا هذا القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير قايس بالشوق بصر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا كعباق دول واش ديرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امتك ولستك نجوف الدعاء جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا كعباق قايتني ايه لحوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت هي تميه حقيقة مكمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغوي تعدل بالي غايغن يحسنق التميح واس والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد خزن سدوش دول خلق إن واشتقيش كي خدين الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيرك أي حلزل مبالا يخالغ واقن خيل ولسولش أي بايغ مرحق ندوح لزل مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيطا مارخ قابا نتقا شيطا بصر بناخت مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشل لوح وزخ الله لا لا خيال سنتبوس بالمبال لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلي يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلي نشعيته تخوت يحملا تخوانا اي وصلوا ميه
إن خيتم يا ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيرتش ولنا أي دنيا قيمتنا حيخ داخية دين باسع سار دكتو إيمان دوتا دنيا قيمتنا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندنا وشو محمد ويندنا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حنسيد ولش يلشنا دللك سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولش جناخ بقوى يوخ يلا أو تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزن ولن خندال يا ربي وزسيلو خلا ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو دوقده نتذكر الدنيا نا قيمتنا تخوستا يل شي دوقه قيل ندور شو وين الدنيا نا قيمتنا تولر ديح قيمتنا اي عطوق خاص دولار رزق الدنيا شو تنكره ما دايته اشو رزق نت ايه حاول كنا أسرزق تحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيت رزق بقى هرشنا وحاولون تخونا حاجة القيتم دائما لوا توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوه فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول وشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولشو من حي أمت تغول استغنى جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وساني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داس ونحوق دي خريداك كنتو قيوهية تمية آل حقيقية من كمارس وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنقت تميحر بالي غايغن يحسنقت تمحالغة بيتعدل بالي غايغن يحسنقت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة دية يا ربي صارخ انهي تنبيه توخ انهي تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن وش لقيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزل بالي خالغ واكن غير ولتولش اي بيغمر حق ندوح لزل بالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حقيل سنتبو وصبرنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن القيتم نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن خيتم يا ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناك أي دنيا نا قيمتنا حيخ داخية دين باسع سار دكتو إيمان دوتا دنيا نا قيمتنا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندنا وشو محمد ويندنا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا
أبو جهل عيان سعينا أبو جهل توم بولن كدينا أشو حسيدر شيء يلشنا دلل سنة مسكي شناخنا أرسلوا ولا مسكي شناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا شو دينا أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكينا خلا بولس شناخن بقوى يوخ يلا أو افتخنا الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شو هو التبينا وزن خلا بولس خندال يا ربي وزن سيلو خلا بولس خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ أرخل اللي شو نقدك نديح سهل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوستا يل شو دوقة قيل ندور شو ونا دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دينا أي عطوق خاص ندور رزق دنيا شو تخنكري ماذا أيتها أشو رزق نتإيها حول كنا أسريت قد أحيا كان تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيطان نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وصل محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت قضيه تميه ال حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغة بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدور خن إن وش تجيش كي خديك الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالك حالغ واكن خل ولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولد سل لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر لا حقيل سنتبو فلان بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيتا تخوت يحملا تخونا اي وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولوا غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو داخية دين بلد حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعينا أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيدر شيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا شو دين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكينا خلا بولس بولشناخن بقوى يوخ يلا أو افتخنا الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن خلا بولس خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال
غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ آرخل ليل شل نقدك كنديح سهبل شل دوقدك كنديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا الناقيمة أن تخوته يل شدوق خير دول شوونه دنيا الناقيمة أن تلرديح قيامة دين حي عطوق خاص دول رزق الدنيا نشط خن كريم ماذا يتاح أشريت قناة إيها حول كنا أشريت قد أحتاحية قنت خونا كاملوح أي حطونا دل رزق شايطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بالشوق بصر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا كعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شو من حي أمتك والستجن جوف للدوال جبرائيل ملاي وهذا وصل محمد يا كعباق قايتني إيه لحوق وجه اللي والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إنغية تنبيح تخ إنغية تنبيح كانت صارنا إحدى خذن سدوش خلق إن واشتقيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي إنغية تنبيح ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بقى وجه الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالق واكن خل ولسولش أي بايغ مرة حق ندوح لزر بالي بيبيا وجه الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر الواح وجه الله لا حق خيال سنتمو وصلوا بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق الخيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينق خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مية ان خيتم يولن دالك مسكتنا خم بقوى يوخ وقلو قيستش ولناك أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باخ ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أتو حنسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا بولش جناخن بقوى يوح ويله أو اشتهر الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن بولش ديله يا ربي وزسيله خلا ولن خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ آرخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو دوقده نتذكنا دنيا الناقية متينا تخوته يل شو دوق خير ندول شوونه دنيا الناقية متينا تلرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق دنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزقنا إيها حول كنا
أسرزق أحيا كان تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاجة القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوك أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوة فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا كعبك دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات يحديخ ندولش دولشو من حي أمتك ولستغن جوف لردوال جبرائيل الملايك وحاد وساني محمد يا كعبك قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم قال أحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت قطير هي تمية قال حقيقية من كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة دي يا ربي صارخ إنهي تنبيح توخ إنهي تنبيح كانت صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إن وش لقيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي إنهي تنبيح ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعاين مسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالا يخالغ واكن خل ولد أي بيغمر حق ندوح لزل بالا بيبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا مسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد قال حقيل سنتبو وصفلنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن إن خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميح إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تآرب أولش أدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل بولس جناخن بقوى يوخ يله أو اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن بولس خندال يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلش نو دوقدك نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوق خير ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق الدنيا نشط كريم هذا ايتاح اشريت قنت ايه حاول كنا أسرزقت أحيا كان تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوك أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله انهيتم يا ولا وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دوعا جوا فلوة لحوزك اللي ورسندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وصل محمد يا قعباق قايتني لحوق وجه الله والخندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت قضيه تميا حقيقية من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبو دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغ التميح بالي غايغن يحسنغ التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنغ التميح واس والدرجة ملكي حلقا واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد خزن سدوش دول خن إن واشتقيش كي خدين الإندية. إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزل بالي خالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزل بالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر قال حقيل سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن انخيتم يا تخيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيحملا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وأولو غيرتش ولنا أي دنيا النار قيمتنا حيخ داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا النار قيمتنا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حنسيد ولشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزندالح سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا بولش بولشناخن بقوى يوح ويلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزخلا ولن يا ربي وزسيلو خلا ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهون تخ ارخل ليال شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو دوقدك نتدكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا يال شو دوقه خير ندور شو ونه دنيا نا قيمتنا تولر ديح قيمتنا اي عطوق خاص ندور رزق دنيا شو تخن كريم ما دايته اشو رزق نتيحه حول كنا أسرز قد أحيا جن تكون كاملوه أي حتكون دل رزق شيء إن دا قد واشتيت على رزق بقى حرشنا وحاول تكون هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تهن وقت الدنيا أن كان قيمتي أن تخبوه أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوا فلوه لحوزك اللي والتندال. يا حبيب محمد يا كعباك دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمتك والستاقنا جوف للدعاء جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا كعباك قايتني إيه لحوق وجه اللي والتندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداك كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتم يحر بالي غايغن يحسين قتم حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسين قتم يحواس وردرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ انغية تنبيه تخ انغية تنبيه كانت صارنا احد خزن تدورش دورش خن إن وش نجيش كي خدين الاندية. إلهي يا ربي انغية تنبيه ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وجه الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك اي حلزر بالي خالق واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وجه الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر الواح وجه الله لا حق خيال سنتمو وصلوا بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق الخيتم لوح. يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناك اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي او ساخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باف ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مقال دوحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دين دوح ويحكي نخيل بولش ناخن بقوى يوخ يله او اشتهر الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن ولن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيال شو الغيال مسك شو المسك حغيال زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقية متينا تخوتها يال شي دوقة خير ندور شو وين الدنيا الناقية متينا تولار ديح قيامة دينا اي عطوة خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا ايتاح اشو رزق نتاحها حول كنا رزق احتاحية كانت تخونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دعاء نجوا فلوه لحوزك اللي ولتندال.
يا حبيب محمد يا باق دول واشتيرز وشي صلوات لنا شن صلواتي قاعد يخندل شتول من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا باق قايتني ايه لحوق وجه الله خندل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم قال احدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت قضيه تميه ال حقيقيه من كمارش وسوي اخي اشتمسكن قراءات اي حقوق دي ميل قايكون مسار روحانية اميل داقو شبيه سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت محر بالي غايغن يا سنغت محالغة بيتعدل بالي غايغن يا سنغت محوات والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد اخذ انتدوش دول خن انوش لقيشتي خديق الاندية الهي يا ربي انغية تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وتعاين بسر بناه دوك بوكا وجه الله ولا تخندل قال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا خالغ واكن خل ولا تولش اي بايغمر حق ندو لزر بالا بيبيا وجه الله ولا ديل سلامز نتقا شيتا مار قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وجه الله قال حقيل سنتبو وصبرنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شحيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميح ان خيتم يولن قالك مسك جناخي بقوى يوخوا اولو غيفتش ولنا اي حدنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش اتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو ويرزم مقال دحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اتو حسيدو يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويق يحكينا خلا بولس بولشناخن بقوى يوخ يلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا بس خلا بولس خندال يا ربي وزن سيلو خلا بولس خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك غير ديح يلش نو دوقده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوستا يلش دوقه خير ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق الدنيا نشوط هنكري ما دايته اشريت قناه ايه حاول كنا أسريت قد أحتاهي قد تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا باق دول واشتيرز وشي صلوات لنا شن صلواتي قاعد يخندل شتول من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا باق قايتني ايه لحوق وجه الله ولا تخندل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم قال احدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت قضيه تميه
حقيقية من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد خزن سدوش دول خن ان وش لقيشتي تودين الاندية الهي يا ربي انغية تنبيه ولنديل لزر دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دقة بقى وزخ الله ولتخنديل جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي خالغ واكن خل ولتولش اي باي غمر حق ندو لزر بالي بيبيا وزخ الله ولنديل سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشل اللوح وزخ الله قال حقيل سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلون انخيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة يحملاسا تخوانا اي اصلو ميا انخيتم يولن دالك مسك جناخي بقوة يوخوا اولو غيستش ولناك اي دنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي اوش داخية دين بلد حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اتش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوخ يحكي نخيل بولش بولشناخن بقوى يوخ يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيله وزخيل ولد خندال يا ربي وزسيله خيل ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخل ليل شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو دوقدك نتدكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا يل شو دوقه خير ندور شو ونه دنيا نا قيمتنا تولر ديح قيمتنا هاي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح اشو رزق نتاح حول كنا أسرزقت أحيا كان تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شيطان نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمتي أن تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بناه دعاء نجوه فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمتك ولستك نجوف للدوال جبرائيل ملاي وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم قال احدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية قال حقيقية من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد خزن سدوش دول
خلق وش نجيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقع وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزر بالي خالق واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخل ولد سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر الواح وزخل لا حقيقة سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن هي تمين نك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا إن هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو قيفتش ولنا اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او ساخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باف ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اتو حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل برسول شناخن بقوى يوخ يلح او اشتهر الدنيا انها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبعيلة وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال غيل شو الغيل مسك شو المسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو دوده نتذكر الدنيا الناقية متينا تخوتها يل شي دوقة قيل ندور شو الدنيا الناقية متينا تولار ديح قيامة دين حي عطوة خاص دول رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتاحها حول كنت اشو رزق تحتاحية كنت خونا كامل واح اي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انها كان قيمة دين تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي نشين صلوات قاعد يخندول شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل الملايك وهاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داخ كنت قيل هي تميه ال حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ ان هي تنبيه توخ ان هي تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدور خلق إن واش نجيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقع وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك اي حلزل بالي خالق واكن خل ولد اي بيغمر حق ندوح لزل بالي بيبيا
وذخل والله ده يلسون لامز ده نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذخل والله لا لا حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيتا تخوت يحملاتا تخونا ايه وصلوا ميه ان خيتم يا ولن قالك مسكتنا اخي بقوا يوخوا ولو غيرتش ولنا اي الدنيا الناقيه متينا حيخ دحيه دين بات صارين دك ايمان دوتا دنيا الناقيه متينا اي حيخ او صحيه دين بلا حبيب محمد حيلشني خلات عرب ولش عتبت باخ ولش بصر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشني خالش اتش عبد الله بو بير خيران عامجر لزنا حوله هو يرزم مجال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اتش حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكتنا اخنا ارسل ولا مسكتنا اخ بقوا يله يا ربي وزندله سدين ابو جهل سنه دين وهو يحكي نخل برسول شناخ بقوا يوخو يلا او اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا بدخل ولد خندال يا ربي وزيسيلو خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخلوا لي نتنك نديح سهبل دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتذكر دنيا الناقية متينا تخوتها يلش دوقة قيل ندور شوونه دنيا الناقية متينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاصن دول رزق الدنيا نشوط خنكريه ماذا ايتاح اسو رزق نتاحا حول كنا اسو رزق تحتاحيا كانت تخونا كاملوح اي عطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ امالك جيل اخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تنيا ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حرق بالي غايغن يحسين قتمي حالغة ويتا ديل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدورش خنق إن وشتجيش كي تودين الإندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بقع وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي عتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر لا لا حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا
تخوة يحملاسة تخونا إيغطلو ميئة إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوة يوخوا أولو غيرتش ولنا أي دنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا النار قيمتنا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تآرب أولش أتبت باخ ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بينخ خيران عامجور اللزن حويله وهو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أتو حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوة يله يا ربي وزنداله سدين أبو جهل سنة دين دوه يحكي نخيل بولش ناخن بقوة يوه يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيله وزخيل ولن خندال يا ربي وزسيله خيل ولن خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخل ليل شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو دوقدك نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يل شو دوقا خير ندول شو دنيا نا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دينا حيا تخوغ خاص ندول رزق الدنيا نشوط خين كريم ماذا ايتاح اشو رزق نتقيحة حول كنا أسو رزق أحيا جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير قايس بولشوك بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا كعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش من حي أمتك والستغن جوف لردوال جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا كعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد تندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقة من كمارش وسوياق اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش وردرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد خزن تدورش دولش خن إن وش نجيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال دال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن خيل ولسولش أي بيغمر حق دوها لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقها شيتا مارخ قابا نتقها شيتا بسر بناغت مجلسيه وطوان سنين ديغنا ما قشل اللوح وزقل دال حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن إن خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه غطلو ميئة إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوة يوخوا أولو غيرتش ولنا أي دنيا نا قيمة دينا حيخي داخية دينا باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا نا قيمة دينا أي حيخي أو شاخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تآرب أولش أتبت باخ ولش بسر من دينا وشو محمد وين دينا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش
أتو عبد الله بوا بير خيران عام جور لزنا حوله هو يرزم ما قال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيد الشيء اللي ندلل سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي خلا برسول جناخ بقوى يوخ يله أو تهنا الدنيا نا كان قيمة دين حين قريح يحار شو يتبيله وزن خلا يا ربي وزن سيله خلا ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتذكر دنيا نا قيمتنا تخوته يال شي دوقه قيم ندور شو وين دنيا نا قيمتنا تولر ديح قيمتنا اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا شو تخن كريم هذا ايته اشو رزق قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحتاجي جن تكون كامل واحد أي حتكون دل رزق شيء النداء قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاول تكون هذه القيتم دائما لواحد توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تهنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوك أمالك ديل أخ هو قدلي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا كعبك دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلواتي قاعدين ندولش شو من حي امتي غول استغن جوف للدوال جبرائيل ملايك وحاد وسن محمد يا كعبك قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت قيل هي تميه حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون شمسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خلق إن واشتقيشتي خديك الاندية إلهي يا ربي إنغي يتمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بكا وزخ الله ولد خندال دال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي خالغ واكن خل ولد اي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ لا لا حقيل سنتبو وصبرن لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن الغية تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميح الغية تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا اولو غيستش ولن اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اتو عبد الله بوا بيرخ خيران عام جور لزنا حوله هو يرزم ما قال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اتو حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا ارسل ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل برسول جناخ بقوى يوخ يله او تهنا الدنيا نا كان قيمة دين حين قريح يحار شو يتبينا وزن ديله يا
يا ربي وزيسيل خلا ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخل لي تشول نقدك بيح سهبل تشول دوقدك بيح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا الناقيه متنا تخوتا يل شي دوقه خير ندور شوونه دنيا الناقيه متنا تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خنكره ما دايته أشريت قناة إيه حاول كنا أشريت قد أحيا كنت خونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شديت رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاجة القيتم دائما لوه توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دين تخبوه أمالك ديل هو قدله الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تنيا ولا إل وقد يخشور دوعا شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دوعا جوا فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا كعباك دول وشتير وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد ندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا كعباك قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حرق بالي غايغن يحسين قتمي حالغة ويتا ديل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خن إن وشتجيش كي توديك الاندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء عصار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالك حالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندو حلزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر لا لا حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة سيح ملاسا تخونا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي ناخية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش أتبت باخ ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو بيرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيد ولشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزنداله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا بولش جناخن بقوى يوخ يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزخلا ولن يا ربي وزيسيل خلا ولن خندال خغيل تشول غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخل لي تشول نقدك بيح سهبل تشول دوقدك بيح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوده نتدكنا دنيا الناقيه متنا تخوتا يل شي دوقه خير ندول شوونه دنيا الناقيه متنا تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاص ندول رزق الدنيا نشوط خنكره ما دايته اشريت قناة ايه حاول كنا
أسرزقت أحيا كان تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شدول من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إن هي تنبيه توخ إن هي تنبيه كانت صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إن واش نجيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتندال دال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيال شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيال أي حلزر بالي خالق واقن خل ولسولش أي بيغمر حق دعاء لزر بالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله دال حقيقة سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن إن هي تمين نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه غسلو ميا إن هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولن ناخ أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو ساخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل برسول جناخ بقوى يوخ يله أو اشتهر الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيال شو الغيال مسك شو المسك حغيال زعت ليش ده هو نتخ أرخل اللي شو نقدك نديح سهل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقية متينا تخوتها يال شو دوق قيل ندور شو وين الدنيا الناقية متينا تخلر ديح قيامة دينا أي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا أيتها أشو رزق نتإيها حول كنا أسرزقت أحيا كان تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولجوك بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندلش دول شو من حي امه تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندل. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قيم هي تميه ال حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قايكون مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغ التميح بالي غايغن يحسنغ التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنغ التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة ديا. يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خلقين واش لقيشتي خدين الاندية. إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين مسر بناه دوكا بوكا وزخ اللي ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزل بالا يخالغ واكن غير ولد ولش اي بايغمر حق ندوح لزل بالا بايبيا وزخ اللي ولندال سن لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ اللي ولد لا لا حقيقة سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح. يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلون انخية تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شحيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه انخية تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا اولو غيفتش ولن اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوا يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دندوه ويحكي نخل بولش ناخن بقوا يوخ يله او اشتهر الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخلوا لي نقدك نديح سهبل توقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنه دنيا الناقية متينا تخوتها يلش دوخ خير ندول شوونه دنيا الناقية متينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق الدنيا نشوط خنكريه ماذا ايتاح اشو رزق نتاحها حول كنا اشو رزق احيا كان تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شيطان نداقه دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاجة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دينا تخبوه امالك ديل اخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوان شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بنا دوان جوا فلوة لحوزك اللي ولتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز واش شي صلوات لنا شي صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت قيهيه تميه ال حقيقيه تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوب دي ميل قايكون مسار روحانيه اميل داقو شبيه سنخ مخابيه سنخ ساغاديه بالي غايغن يسنغت تمي بالي غايغن يسنغت تمي حلقه ويتعدل بالي غايغن يسنغت تمي حواس والدرجه ملكي حلقه واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عباده يا ربي صارخ انغيه تنبيه توخ انغيه تنبيه كان صارنا احد خزن تدور خن ان واش لقيش كي خدين الانديه الهي يا ربي انغيه تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وتعين بسر بناه دقة بقى وجه الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالك حلقة واكن خل ولد ولد اي بايغمر حق ندوح لزر بالا بايبيا وجه الله ولد يلسل لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وجه الله ولد يا لحق خيالو سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يليني يرسلون ان خيتم ينح خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيليني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا ولو غيرتش ولناك اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دينا باسع سارين دكتو ايمان دوتاح دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب اولش اتبت باوش ولش بسر بندينة وشو محمد وين دينة وشو مور ملتا ويتشنخ الش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح سدين ابو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برس بلشناخن بقوى يوح ويلح او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحونا تخو ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو توقدح نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا قال شي دوقه خير ندور شو وانا دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح اشريت قناه ايه حاول كنا اشريت قد احيا كانت خونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شيطان داقه دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاجه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بناه دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي ولد
يا حبيب محمد يا قباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي شن صلوات قاعد ندولش من حي امتي غول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وصل محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله كندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قيه هي تميه ال حقي هي تم كمارش وسويا اشتمسكن قرات اي حقوبدي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبيه سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغة تميح بالي غايغن يا سنغة تميح حالغة ويتعدل بالي غايغن يا سنغة تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد خزن سدوش دول خن انوش لقيش كي خدين الاندية. الهي يا ربي انغية تنبيح ولندال لزر دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وجه الله ولد خندال. قال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك اي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش اي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وجه الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وجه الله. قال حقيقة سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح. يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان هي تمين نك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميا ان هي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوى يوخ وقلو قيستش ولن ناخ اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او ساخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اتو حسيد ولش يلشن دللك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل لبولس بولشناخين بقوى يوخ ويلح او اشتغل الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبين وزي خيل ولد خندال يا ربي وزي سيلو خيل ولد خندال غيال شو الغيال مسك حنغيال زعت ليش دهو ندخل ارخلوا لي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو دوقده نتذكر الدنيا انا قيمة دينا تخوتها يال شو دوقه قيل ندور شو وين الدنيا انا قيمة دينا تولر ديح قيامة دين حي عطوة خاص دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق قنت إيها حول كنا أشو رزق تحتاحية قنت خونا كامل واح أي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولون تونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا لغاخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بنا هندو عن نجوة فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندولش دولشو من حي امتي غولش تاقنا جوف لردوال جبرائيل ملاي وهاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خلي داخ كنت قيه هي تمية آل
حقيقية مكمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت محور بالي غايغن يسنغت محال غويتا ديل بالي غايغن يسنغت محوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد اخذ انتدوش دول خن انوش لقيشتية خدين الاندية إلهي يا ربي انغية تنبيه ولنديل أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين مسل بناه دوكا بوكا وزخ الله ولتخندين جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزل مبالا يخالغ واكن خل ولتولش اي بايغمر حق دعا لزل مبالا بيبيا وزخ الله ولنديل سل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولنديل لا لا حقيقة سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلون انخية تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة انخية تمين ولن دالك مسك جناخي بقوة يوخوا اولو غيفتش ولن اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب ولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوا يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين وهو يحكي نخل بولش بولشناخن بقوا يوهو يله او اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينه وزخل بولشن يا ربي وزسيلو خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخلوا لي نقدك نديح سهبل توقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوقه قير ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق الدنيا نشوط خنكري ما دايته اشريت قناه ايها حول كنا أسريت قد أحيا جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداء قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاجة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير واش صلوات لنا شن صلوات قاعد ندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية مكمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت محور بالي غايغن يسنغت محال غويتا ديل بالي غايغن يسنغت محوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد اخذ انتدوش دول
خنق واشتقيش كي خدين الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء عصار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزر بالك حلقة واكن خل ولش أي بيغمر حق عنده حلزر باله بيبيا وزخل ولد سلامز نتقى شيء مار خابا نتقى شيء بسر بناه مجلس يهوت وانسون دي أنا ما بشر لوح وزخل قال حقيل سنتبوش والمبال اللي صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلون ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يا ولن قالك مسك جناخي بقوى يوخوا ولو غيستش ولنا اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باوش ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر لزنا حوله هو يرزم مجال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسل ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزندله سدين ابو جهل سنه دين دوخ ويحكينا خلا برس ناخن بقوى يوخ يلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شو هو التبيلة بس خلا ولد خندال يا ربي وزيسيلو خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو نتخ ارخل لي شو نقدك بيح سهبل شو توقدك بيح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح قال شنو توضح نتذكر الدنيا نا قيمة دينا تخوتها قال شي دوقة خير ندور شو الدنيا نا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أسريت قناة إيها حول كنا أسريت قناة إحتاحية قناة تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايت النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنى وقت دنيا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بالجوغ بسر بناه دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نشين صلوات قاعد ندولش دولش من حي امتي غول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريداح كنت هي تميه ال حقيقية من كمارس وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حال بالي غايغن يحسين قتمي حال غوي تعديل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد خزن سدوش دولش خنق واشتقيش كي خدين الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء عصار جبال بلي له زام قاني حيرك اي حلزر بالي حالغ واكن خل ولد اي بيغمر حق عنده حلزر بالي بيبيا وزخل ولد سلامز نتقى شيتا مار خابا نتقى شيتا
بصر بناخت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخل لا حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو قيستش ولنا اي دنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي او ساخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اش حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويق يحكي نخيل بولش ناخن بقوى يوخ ويله او اشتهن الدنيا نا كان قيمة دين حين قريح يحار شوه التبينة وزخل ولن خندال يا ربي وزيسيلو خل ولن خندال غيل تشول غيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ ارخل ليل شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا يل شي دوقه قيل ندول شو وين دنيا نا قيمتنا تولر ديح قيمتنا اي عطوق خاص ندول رزق دنيا نشوط خن كريم هذا ايتح اشو رزق نت ايه حاول كنا أسرزق تحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شديتها رزق بقى حرشنا وحاولوا تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دوعا نجوه فلوه لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلواتي قاعديخ ندولش دولشو من حي أمتي غولش تاقن جوافلو الدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خلي داح كنت قيل هي تمية آل حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغت تميحر بالي غايغن يحسنغت تمحال غويتا ديل بالي غايغن يحسنغت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن واشتقيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق اندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخل لا حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخونا ايه وصلوا ميئة
إن خيتم يا ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ ولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخ داخية دين بات عشان دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش أتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد ولش يلشنا دللك سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل بولش بولشناخن بقوى يوخ يلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزخل بولش خندال يا ربي وزيسيلو خلا ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخلوا لي تشول ندك نديح سهبل تشول دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يل شي دوقه خير ندور شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خنكري ما دا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق تحتاحيا كانت تخوانا كاملوح أي حتخوانا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخوانا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ أمالك جيل أخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دوعا جوح فلوة لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا كعباق دول واشتير وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا كعباق قايتني ايه لحوق وجه الله خندل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوب دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتم يحر بالي غايغن يحسين قتم حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسين قتم يحواس والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه تخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خلق إن واشتقيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي إنغي يتمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقي يتم كماش وسوياك زام قانح يول شيء عسار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر بالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر يا لحقيل سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي اصلو ميئة إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ ولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخ داخية دين بات عشان دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش أتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا
أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أشو حنسيد أول شيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزنديلا سدين أبو جهل سنة دين دوه ويحكينا خلا برسول شناخن بقوى يوه يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزخلا ولد خندال يا ربي وزسيلو خلا ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ ارخل ليل شو نقدك بيح سهبل شو توقدك بيح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو توقده نتذكنا دنيا نا قيمتنا تخوستا قال شي دوقه خير ندور شو ونه دنيا نا قيمتنا تولر ديح قيمتنا هاي عطوق خاص دولار رزق الدنيا شو تخن كريم ماذا ايتح اشو رزق نتيحه حول كنا أسريت قد أحيا جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء إن ده قد واشتيت عرزق بقى حرشنا وحاولنا تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمتي أن تخبوك أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوه فلوة لحوزك الله والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمتي غولش تقن جوف لردوال جبرائيل ملايك وهاد وساني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغ التمي بالي غايغن يحسنغ التمي حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسنغ التمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احدى خزن تدورش خن إن وش لقيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وتعاين مسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولتندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق دعا لزر مبالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيطا مارخ قابا نتقى شيطا بشر بناغت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما بشر اللوح وزخل لا حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه عطلو مياه إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخ داخية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخ أو صاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزنديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوخ يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزخل ولن خندال يا ربي وزسيلو خلا ولن خندال
غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل ليل شل نقدك ديح سهل شل دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوستا يل شدوق خير دول شوونه دنيا الناقية متينا تلر ديح قيامة دين حياة حطوق خاص دول رزق دنيا نشطحن كريم هذا ايتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق تحتاحيا كنت خونا كاملوح أي حطونا دل رزق شايدنا داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون خونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا ناقان قيمة دين تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داخ كنت قيل هي تميه ال حقيقة من كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنغية تنبيح توخ إنغية تنبيح خانت صارنا إحدى خزن تدوش دول خن إن واش لقيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيح ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين مسر بناه دقا بقا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولد أي بيغمر حق ندوح لزر مبالا بيبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شحيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميح ان خيتم يا ولن قالك مسكتنا اخي بقوى يوخوا ولو غيفتش ولنا اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتاح دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دللك سنة مسكتنا اخنا ارسلوا ولا مسكتنا اخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا شدين ابو جهل سنة دندوه ويحكي نخل برسول شناخن بقوى يوخ يلا او اشتغل الدنيا ناقان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخو ارخل ليل شو نقدك نديح سهل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوستا يل شي دوقا قيل اندول شوونه دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دين حي حطوق خاص دول رزق الدنيا نشطحن كريم هذا ايتاح اش رزق نتيحا حول كنا
أسرزقت أحيا جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداء قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لوا توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمتي أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بالجوغ بسر بنا دو عن جوه فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا كعباق دول واش ديرز واش صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندل شتول من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا كعباق قايتني لحوق وجه اللي ولتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تمية حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغوي تعدل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خلق إن واشتقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء عسار جبال بلي لح زام قاني حيرك أي حلزر مبالا خالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما بشر اللوح وزكي يا لحق خيالو سنتبو وصبرون بالا لين صابر لوح خيالونا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق الخياتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يليني يرسلون ان خياتم ينح خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حياليني تحييتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي اصلو ميئة إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أوش داخية دين بلح حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش أتبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أش حسيد أرش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برس جناخ بقوى يوخ يله أو تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزن ولن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحوا نتخ ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو توقدك نتذكر الدنيا الناقيه متينا تخوتها قال شي دوقه خير ندور شو الدنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خنكري ماذا يتاح اشريت قناه ايه حاول كنا أسرزقت أحيا جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداء قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي ورسل. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمتك ولستغن جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. قال أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية قال حقي هي تم كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقابل دي ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغت تمي بالي غايغن يحسنغت تمي حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسنغت تمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا. يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خزن تدورش دولش خن إن وش نجيش كي خدين الاندية. إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وتعاين بسر بناه دوقا بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق دعاء لزر بالا بيبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد. قال حقيل سنتبو وصبلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح. يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه غسلو ميا إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيفتش ولناك أي دنيا الناقية مستينا حيخ داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخ أو صاحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيدة وشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوة يلح يا ربي وزن ديلح شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكينا خلا برسول جناخن بقوة يوخ ويلح أو اشتغل الدنيا النا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة بس خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال تشول غيال مسك تشول مسك حغيال زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نو دوقده نتدكن دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوق خير ندور شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتا اش رزق نت ايه حاول كنا أسرزقت أحتاحية كانت تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح. توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بنا هندو عن نجوه فلوه لحوزك اللي ورسندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي ولستك نجوه فلور دوال جبرائيل ملايك وحد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجهك اللي ورسندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطير هي تمية آل حقير هي تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقابل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تمي حرق بالي غايغن يسنغت تمي حالغة ويتعدل بالي غايغن يسنغت تمي حواش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إن هي تنبيه توخ إن هي تنبيه كانت صارنا إحدى خزن تدوش دول خن إن وش لقيشتي خديق الاندية. إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعاني بسر بناه دوك بوكا وجهك اللي ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك اي حلزر بالي حالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندو لزر بالي بيبيه وجهك اللي ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وجهك اللي ولد قال حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان هي تمين تخيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مية ان هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا اولو غيستش ولن اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دندو هو يحكي نخل بولس بولشناخن بقوى يوخو يله او اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخلو ليل تشول ندك نديح سهبل تشول دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتذكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يلش دوقا خير ندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تخلرديح قيامة دينا اي حتخوغ خاص ندول رزق دنيا نشوت خنكري ماذا ايتاح اش رزق نتاحا حول كنا أسريت قد أحيا جنت خونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شديت رزق بقى حرشنا وحاول خونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بناه ندو عن نجوه فلوه لحوزك اللي ولد
يا حبيب محمد يا باق دول واش دير شي صلوات لنا شي صلوات قاعد ندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا باق قايتني له حوق وجه الله خندل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقة من كمارش وسويا مسكين قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنق التميح بالي غايغن يسنق التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنق التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدورش دول خلق إن واشتقيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء عصار جبال بلي لح زام قاني حيرك أي حلزر مبالا خالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر لا حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلون ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو جيفتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي ناخية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش أتبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أش حسيد أرش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يلح يا ربي وزن ديلح سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برس جناخ بقوى يوح يلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيل مسك حغيل زعت ليش دحو نتخ ارخل لي نقدك نديح سهبل تودك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك غير ديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا قالش دوق خير ندور شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامه دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشط خنكره ما دايته اشريت قنت ايه حاول كنا أشريت قد أحيا قنت خونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايت النداقة دوات شتيتا عرزقي بقى حرشنا وحاول خونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا وقت دنيا ناقان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك الله والتندال يا حبيب محمد يا باق دول واش دير شي صلوات لنا شي صلوات قاعد ندور شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا باق قايتني له حوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه
حقيقة من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغتم يا بالي غايغن يا سنغتم حالغا ويتعدل بالي غايغن يا سنغتم يا واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد خزن سدوش دول خن ان وش نجيش كي خديق الاندية الهي يا ربي انغية تنبيه ولندل اهلا دل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندل جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا خالق واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندو لزر بالا بيبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر الواح وزخ الله قال حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا اولو غيفتش ولنا اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي او صاحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اتو حسيدو يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل برسول شناخن بقوى يوخ يلا او اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل خل ولد خندال يا ربي وزن سيلو خل ولد خندال غيال تشول غيال مسك تشول مسك غيال زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك غير ديح يلش نو دوقده نتدكن دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوق خير ندور شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتاح حول كنا أسرزقت أحتاحية كانت تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوشي غير لقايش بوشوك بسر بناه دوعا نجوه فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نشين صلوات قاعدين ندولش دولش من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاي وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغتم يا بالي غايغن يا سنغتم حالغا ويتعدل بالي غايغن يا سنغتم يا واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد خزن سدوش دول
خنقين واشتا جيشتي خدايا قلندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقا بقا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولتولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالا بايبيا وزخ الله ولندال سن لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولندال قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلون ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا اولو غيستش ولناخ اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر لزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دندو هو يحكي نخل بولش بولشناخن بقوى يوخو يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قرقح يحار شوه التبينة وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال غيال تشول غيال مسك تشول مسك حغيال زعت ليش دحونا تخو ارخلوا لي تشول ندك نديح سهبل تشول دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوستا يلش دوقا خير ندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تخلرديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خنكري ماذا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق نتإيحا كانت هوانا كاملوح أي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولون هوانا هاقي القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ أمالك يالي هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه عن جواب لولا لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واش ديرز واش شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شتل من حي امه تقول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملاي وهاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتم يحر بالي غايغن يحسين قتم حالغة بيتا ديل بالي غايغن يحسين قتم يحواس والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خنقين واشتا جيشتي خدايا قلندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقا بقا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولش اي بايغمر حق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا
بصر بناخت مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وذكر لا لا خيال سنتبوس ولنبال لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيفتش ولنا اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوله هو يرزم مجال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اش حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنه دين دوخ يحكينا خلا برسول شناخين بقوى يوخ يلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة بس خلا ولد خندال يا ربي وزيسيلو خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل لي نقدك نديح سهبل توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شبالك غير ديح يلشن ودوده نتذكر الدنيا نا قيمة دينا تخوتها يلشي دوقة قيل دول شوونه الدنيا نا قيمة دينا تولار ديح قيامة دين حياة عطوة خاصة دول رزق الدنيا نشوط خين كريم هذا ايتاح اسو رزق نتقيها حول كنا اسو رزق نتقيها جنتخونا كاملوح اي عطونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول ونتخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ امالك يا اخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بالجوغ بسر بنا هندو عن نجوة فلوة لحوز خلو والخندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولشو من حي أمتك والستاق نجوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله والخندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءة اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنقت تميح بالي غايغن يحسنقت تميح حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسنقت تميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد خزن سدوش دولش خن إن وش لقيش كي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهل لزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق اي حلزل بالا يخالغ واكن خل ولسولش اي بيغمر حق اندوح لزل بالا بيبيا وزخ الله ولندال سل لامز نتقى شيطا مارخ قابا نتقى شيطا بسر بناغت مجلس يهوت وانسونين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله لا لا خيال سنتبوس ولنبال لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه عطلو مية
إن خياتم يا ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ ولو جيستش ولنا أي دنيا النار قيمتنا حيخ دحية دين بات عشان دك إيمان دوتة دنيا النار قيمتنا أي حيخ أو صحية دين بلا حبيب محمد يلشن خلطة آرب أولش أتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشن خالش أش عبد الله بوا بير خيران عامجر لزن حوله هو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشن دلل سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكي خلي بولش جناخ بقوى يوخ يله أو تهنا الدنيا نا كان قيمة دين حين قريح يحار شو هو التبيين خلي بولش خندال يا ربي وزن سيله خلي بولش خندال غيال تشول غيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي يلش نقدك بيح سهبل شن دوقدك بيح دقر شقيو دي خير شبالك لرديا يلش نو دوقده نتدكن دنيا الناقيمه ان تخوتا يلش دوق خير ندور شوونه دنيا الناقيمه ان تلرديا قيامه دين حي عطوق خاص دولار رزق دنيا شطحن كريم هذا ايتا اشريت قنت ايه حاول كنا أشريت قد أحيا جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء إن دا قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حياة القيتم دائما لوا توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدلي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دوعا نجوه فلوه لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندولش دول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاي وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قيل هي تميه ال حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت ميحر بالي غايغن يسنغت محالغة ويتعدل بالي غايغن يسنغت ميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انسدوش دول خن إن وش لجيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين مسل بناه دقا بقا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل مبالا يخالغ واكن غير ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزل مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بصر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وذكر لا لا حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوت يحملاسه تخونا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ ولو غيرتش ولنا أي دنيا النار قيمة دينا حيخ دحية دين بات عشان دك إيمان دوتة دنيا النار قيمة دينا أي حيخ أو صحية دين بلا حبيب محمد يلشن خلطة آرب أولش أتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشن خالش أش عبد الله بوا بير خيران عامجر لزن حوله هو يرزم مجال دحونا
أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أشو حسيد الشيء الشيء دلك سنة مسكي جناخنا أرسل ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزنديلا شدين أبو جهل سنة دين دوه يحكي نخل بولس بولشناخن بقوى يوه يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخل لي شو ندك بيح سهبل شو تودك بيح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يل شو دوخ خير ندور شو دنيا نا قيمة دينا تلرديح قيامة دينا اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خنكري ماذا ايتاح اشو رزق نتيحها حول كنا أشو رزق تحتاحية كانت تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات شون آمين باش هاي غير قايش بولشوك بسر بنا عن جوه فلوة لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز واش شي صلوات لنا شي صلوات قاعد ندول شو من حي امه تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خليدا كنت قيل هي تميه حقيقة مكمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغ بيتا ديل بالي غايغن يسنغ التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد اخذ سدوش دول خلق إن واشتقيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي قرغية تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي يلح زام قانح يرق أي حلزر مبالا خالغ واقن خل ولسولش أي بايغ مرحق وندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخد مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر اللوح وذكر لا لا حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميح إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش عدبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيد الشيء الشيء دلك سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخ بقوى يلا يا ربي وزنديلا شدين أبو جهل سنة دين دوح يحكي نخل برسول جناخ بقوى يوخ يلا أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال
غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ آرخل ليل شل نقدك ديح سهبل شل دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتذكنا دنيا الناقيمة أن تخوتها يل شي دوق خير دول شوونه دنيا الناقيمة أن تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاص دول رزق دنيا شط خن كريم هذا ايتها أشريت قنت إيها حول كنا أشريت قد أحيا قنت خونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى هرشنا وحاول خونا حاق القيتم دائما لوه توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا ناقان قيمة دين تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بالجوغ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمتك والستغن جوف لردوال جبرائيل الملايك وهاد وسان محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداك كنت تطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغة تميح بالي غايغن يا سنغة تميح حالغة ويتعدل بالي غايغن يا سنغة تميح واس والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد خزن سدوش دول خن إن وش لقيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولتندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيطا مارخ قابا نتقى شيطا بسر بناغت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزقل قال حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو ساخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيدر شيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولس جناخن بقوى يوخ يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل وزن خيل خندال يا ربي وزن سيلو خيل ولن خندال غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ آرخل اللي يلش نقدك ديح سهبل شن دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نوا دوقده نتذكنا دنيا الناقية متينا تخوتها يلش دوقة خير دول شوونه دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دول رزق دنيا شط خن كريم هذا ايتها اش رزق نت ايها حول كنا
أسرزقت أحيا كان تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بنا هندو عن نجوح فلوة لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ورسندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قيل هي تميه حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوب دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحال غوي تعديل بالي غايغن يسنغت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن وش لقيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزل بالي خالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندوح لزل بالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسوني ديغنا ما بشر اللوح وذكر لا لا حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وأولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أشو حسيد الشيء يلشنا دللك سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخل بولس بولشناخن بقوى يوح ويلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن خل ولن خندال يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحونا تخو ارخلوا لي شو ندك نديح سهبل شو تودك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو تودح نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يل شو دوخ خير ندور شو وين دنيا الناقيه متينا تلرديح قيامتين اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا شو تنكري ما دايته اش رزق نت ايه حاول كنا أسرزقت أحيا كان تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمتي أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا عن جوا فلوة لحوزك اللي ولتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز واش صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندل شتول من حي امه تقول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه حوق وجه اللي ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قيل هي تميه حقيقة من كمارش وسوي أخي مسكين قراءات أي حقوب دي ميل قيكون كمسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي بالي غايغن يحسين قتمي حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ إنغية تنبيه تخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خنق إن واشتقيش كي خدين الإندية. إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء عسار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزر بالا خالغ واكن خل ولسولش أي بايغ مرة حق ندوح لزر بالا بايبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر اللوح وزخ الله ولد يا لحق خيال سنتموش ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح. يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا ولو غيستش ولناخ أي دنيا الناقية مستينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أوش ناحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أتو حنسيد أولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوح يلح أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو توقده نتذكر الدنيا الناقيه متينا تخوته قال شي دوقه خير ندور شو وين الدنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشريت قنت ايها حول كنا أسريت قد أحيا جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيت عرزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوخ أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولجوك بسر بنا دعاء نجوه فلو لحوز خلو والتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمتك والستاق نجوه فلو الدعاء جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني إيه لحوق وجه الله والتندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. قال أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية قال حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغت تمية بالي غايغن يحسنغت تمية حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسنغت تمية واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا. يا ربي صارخ إن هي تنبيه توخ إن هي تنبيه كانت صار من إحدى خزن تدورش دولش خن إن واش لقيش كيت خديت الاندية. إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين مسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وذي خلي والو ديل سن لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوتون سن ديغنا ما قشر اللوح وذي خلي والو قال حقيل سن ابو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلي نشعيتا تخوى سيح ملاسا تخوى ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناك أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسل ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دن دوخ يحكي نخل بولس جناخن بقوى يوخ يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دنا حين قريح يحار شوه التبيل وزن خندال يا ربي وزي سيلو خلا ولن خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي يلش نقدك بيح سهبل شن تودك بيح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نو توده نتدكن دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوق خير ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق دنيا نشطحن كريم هذا ايتاح اش رزق نتاحا حول كنا أسريت قد أحتاحيا قد تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولوا تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة.